بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. مرحبا بكم مع بداية هذا العام الميلادي الجديد 2020، سائلين المولى جل في علاه أن يجعله عام خير وبركة على أبناء هذه الدولة المباركة في ظل القيادة الحكيمة لسيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. مشاهدينا الأعزاء، تتواصل منافسات هذا السباق المحلي السادس في مرحلته الثانية، حيث تجرى المرحلة الثانية في كأول سباقات هذا العام الميلادي الجديد 2020-2021. نتمنى التوفيق والناموس لكل المشاركين. اليوم هو الخميس 2 من يناير لعام 2020. ودعنا عام 2019 بنواميسه بأفراحه، ونتمنى إن شاء الله أن تستمر النواميس والأفراح عامرة في دولة قطر الحبيبة، في دولة قطر العزيزة، وعلى ملاك الهجن في كل مكان. وفي هذا الميدان تشارك في هذا الشوط ما يقارب 26 مشاركة. شقرة لمحمد بن طحنون بن جبران، متعبة لبدر بن مبارك الخليفة، هيبة لربيع بن فراج العجمي، هيفية لمبارك بن محمد بن حيدان، العنود لمحمد بن ظافر الدوسري، الشاهينية جابر بن محمد بن جرحب. وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي للثنايا البكار الإنتاج. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد. ينطلق هذا الشوط أيضا بمشاركة الذيبة لعبد الله بن سعيد بن العرج، هداده حمد بن محمد بن جهويل، الذيبة صالح بن محمد السندوانة. تشارك العنود لمحمد بن منصور الشهواني، شعيلة لناصر بن عبد الله السند المسيفري، صوغة لمحمد بن ناصر بن حباب، نهابة لحمد بن سالم بن جهويل، الخزنة سعيد بن عبد الهادي الشهواني، العنود لمبارك بن سالم بن سالمين، السيلية لمحمد بن طالب بن عقيل، صوغة حمد بن سريع الشهواني، عسيلة تشارك لعلي بن عبد الهادي الشهواني، مرفوقة حمد بن ناصر النعيمي، اسطنبول مشعل بن حمد الحديد، دمعة هزاع بن محمد بن ترحيب، وبرقية لراشد بن بخيت بن مقارح، ومظنة لمحسن بن فراج، العكلة لمسفر بن سفران. هذه الأسماء المتواجدة مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، من خلال استعراضي للأسماء الحاضرة والمتواجدة. هناك أسماء قوية وقوية للغاية، حازت على الأشواط الرئيسية في مثل هذا الشوط، ونافست على أشواط الرموز، ومنها من انتزع رموز الإنتاج وشارك في رموز المفتوح. هذا دليل قاطع على أن هذا الشوط شوط استثنائي وشوط ناري اليوم. نتمنى التوفيق لجميع المشاركين في أول أشواط هذا الموسم الجديد 2020. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول وتسيطر شعيلة على مقدمة الشوط، تعود ملكيتها لناصر بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري على المركز الأول. حصل دخول وتسلل واختطاف للمركز الأول. انطلقت نهابة لتنهب المركز الأول، تعود ملكية نهابة لحمد بن سالم بن جهويل النابت، خطفت المركز الأول، خطفت ونهبت الصدارة. المركز الثاني تتواجد فيه شعيلة لناصر بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري. ننتقل إلى المركز الثالث، تصل وتتقدم صوغة حمد بن سريع بن سعيد الشهواني، يقدم صوغة على المركز الثالث، بينما التسلل الناعم والملموس على المركز الثالث. هنا العنود لمحمد بن منصور بن مسفر الخليل الشهواني، خطفت المركز الثالث في هذه اللحظات وغيرت وبدلت الأمور، بينما نهابة
أو من الجانب الآخر تتقدم صوغة حمد بن سريع الشهواني، بينما المركز الخامس تتقدم فيه العنود لمبارك بن سالم بن جار الله بن سالمين. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم للخمسة المراكز المتقدمة الأولى. هناك أسماء ننتظر وصولها: السيلية لمحمد بن طالب بن عقيل صاحبة هذا الشوط في المحل الخامس، وأيضا مظنة لمحسن بن علي بن مبارك بن فراج وصيفة في هذا الشوط في المحل الخامس. هناك أسماء صالت وجالت في السباقات الماضية، أسماء قوية للغاية، ننتظر لحظة وصولها إلى دائرة النداء والإذاعة. أبرز الأسماء مظنة والسيلية. إضافة إلى هذه الأسماء المتقدمة اليوم نتمنى التوفيق للجميع في آخر المحطات النهائية المؤهلة إلى مهرجان حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة الثاني الأمير الوالد، ثاني أكبر المهرجانات في دولة قطر في ميدان التحدي. إذن الاستعداد الأخير والمثير من قبل ملاك الهجن لخوض غمار مهرجان الأمير الوالد. نتمنى لهم التوفيق إن شاء الله، نتمنى لهم التوفيق والنواميس المستمرة ملاك الهجن. العودة إلى مقدمة الشوط. ما زالت نهابة على المركز الأول تسيطر على الهواء مباشرة في هذا النقل المباشر عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. ونهابة ناهبة للمركز الأول في كادر فوقاني، في كادر وحدها، في كادر بروحها اليوم. الله يا نهابة، حمد بن سالم بن جهويل، أحد الشباب المتمرسين البارزين الحاضرين الثابتين على مواقفهم، الثابتين في تضمير الهجن في ملكيتها. هذه نهابة على المركز الأول، شعار صار وجال في كل الميادين مع بن جهويل على المركز الأول. ما زالت نهابة سيدة الموقف، بينما المركز الثاني وصلت العنود لمحمد بن منصور بن مسهر الخليل الشهواني على المركز الثاني، بينما الدور المركز الثالث. صوغة تصل وترفع راية التهديد، تعود ملكيتها لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني. السيلية تتقدم، أو بالفعل تتقدم في هذه اللحظات. العنود لمبارك بن سالم بن سالمين تتسلل إلى المركز الرابع في هذا الشوط الرئيسي، شوط الإنتاج. ناموس الإنتاج لمن من هؤلاء المضمرين؟ من سيلتقي وسائل الإعلام يعطينا سلالتها، إنجازاتها، وكذلك ناموس الإنتاج غير المركز الخامس. المركز الخامس تسلط الأضواء على الأشواط الأولى الرئيسية. إشعيلة تتقدم على المركز الخامس، تعود ملكية إشعيلة لناصر بن عبد الله بن عيسى المسيفري. هذه نتيجتنا، لم يجد جديد على المراكز المتقدمة الأولى يا أبو مبارك. ما زالت الأمور كما هي، ما زالت الأمور مثل ما هي. نهابة ما زالت على المركز الأول. هل تنهب الشوط الرئيسي؟ هل تنهب الأضواء اليوم نهابة؟ اقتربنا من لوحة منتصف المسافة، ولوحة منتصف المسافة 8 كيلومترات. يتبقى، قطعنا ال4 كيلومترات الأولى ويتبقى مثلها تماما 4 كيلومترات بس. مسافة الحقائق باقي عندنا، مسافة الحقائق متبقية من عمر شوط الحيل. الله يا نهابة، الله يا نهابة، قامت راس وما زالت تواصل هذا المنوال، هذا الأداء الممتاز على المركز الأول لحمد بن سالم بن جهويل. يتابعها أبو سالم، يتابع نهابة ومرتاح على الصدارة. وخلك مرتاح مع نهابة يا راعي نهابة، خلك مبسوط، الأمور زينة، الأمور تبشر بالخير مع نهابة اليوم، تبشرك بالخير، تبشرك بناموس الشوط الرئيسي، وأنها أيضا جاهزة في شوط الإنتاج في مهرجان الأمير الوالد. المركز الثاني وصلت وتقدمت صوغة لحمد بن سريع الشهواني على المركز الثاني. تتقدم صوغة وترفع راية التهديد، تتسلل بشكلها الممتاز بإعطائها الفنان. المركز الثالث التحرك فيه من قبل العنود لمحمد بن منصور بن مسهر الشهواني، بينما المركز الرابع تتقدم العنود لمبارك بن سالم بن سالمين. المركز الخامس وصلت في أول نداء الخزنة لسعيد بن عبد الهادي الشهواني على أول نداء.
الخزنة من الأسماء المرشحة اليوم، من الأسماء المرشحة، كل هذه الأسماء اللي في دائرة النداء مرشحة اليوم لانتزاع الشوط الرئيسي للثنايا الإنتاج. فلمن ناموس هذا الشوط الرئيسي؟ ما زالت نهابة على المركز الأول. دير بالك يا بن جهويل، أرى الجماعة اقتربوا، أرى الأسماء بدأت تقترب من نهابة في هذه اللحظات، وهناك وصول على أكثر من اسم وعلى جميع الأصعدة، على جميع المراكز، من المركز الثاني وحتى المركز الخامس. الله يا سلام، هناك اسم جديد ايضا يا ابو بخيت. شوف للمركز الثالث اللي تتدخل بهذه اللحظات صوغه لمحمد بن ناصر بن حباب الهاجري. وصلت صوغه، مرحبا بصوغه، مرحبا بصوغه. هذه على الكادر التحتاني نشوفها تحتل المركز الثالث، بينما المركز الثاني صوغه ايضا لحمد بن سريع الشهواني على المركز الثاني. صوغه بن حباب غيرت مجريات الامور، خطف شعار بن حباب المركز الثاني. المركز الثالث عند الشهواني. المركز الرابع تتقدم فيه العنود لمحمد بن منصور الخليل الشهواني. المركز الخامس أول نداء للعنود أيضا لمحمد بن ظافر بن حمد بن راشد الدوسري على المركز الخامس. هنا يتدخل أيضا اسم الشاهينية لجابر بن محمد بن جرحب، بدأ بالتدخل في هذه اللحظات مع الشاهينية، والخزنة واصلة لسعيد بن عبد الهادي الشهواني المضمر الهادي. هذا هو نداء الأخير مشاهدينا الأعزاء قبل لوحة الكيلو وين. بدأ الميدان يلتف، بدأ ينعطف الميدان في هذه اللحظات باتجاه المنصة الرئيسية، وما زالت نهابة على المركز الأول مع حمد بن سالم بن جهويل. المركز الثاني صوغة لبن حباب، تصل صوغة في هذه اللحظات مع محمد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري، يقدم لنا صوغة على المركز الثاني. المركز الثالث الانطلاق من العنود لمحمد بن ظافر بن راشد الدوسري، وعلى المركز الرابع تتقدم فيه الشاهينية لجابر بن محمد بن حمد بن جرحب، خطفت المركز الرابع. المركز الخامس العنود لمحمد بن منصور بن مسهر بن خليل الشهواني. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء. من الجانب الآخر أرى التدخل وأرى عودة وأيضا صوغة لحمد بن سريع الشهواني، عادت مرة أخرى صوغة والخزنة قادمة. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، كيلو ونصف الكيلو يا مضمرين. العودة إلى نهابة اللي تحاط بالخطورة في هذه اللحظات، مركزها مستهدف، موقعها مستهدف. نهابة، الله يا سلام يا سلام. نهابة حمد بن سالم بن جهويل ما زالت على المركز الأول، ولكن صوغة لمحمد بن ناصر بن محمد بن حباب مع المركز الثاني. العنود تتقدم أو صوغة تتقدم لحمد بن سريع الشهواني، وأيضا تحركت الشاهينية لجابر بن محمد بن حمد بن جرحب، والخزنة تتقدم على المركز الخامس. أيضا دمعة تصل هزاع بن محمد بن ترحيب بن نايفة. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم. نقترب من الكيلومتر الأخير، بانت المنصة الرئيسية يا مضمرين يا متابعين. الله يا سلام. نهابة، صوغة والعصا قوس. انطلقت صوغة وانطلقت نهابة، وتحرك شعار بن جرحب مع الشاهينية على المركز الثالث، وطارت أيضا صوغة بن سريع الشهواني وخزنة الشهواني سعيد بن عبد الهادي. جاكم الهادي، جاكم المضمر الهادي مع الخزنة. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى ما زالت على المركز الأول نهابة. هل تنهب المركز الأول؟ الشوط الأول أقوى أشواط الثنايا، أقوى أشواط الثنايا. ناموس الإنتاج لمن من هؤلاء العمالقة؟ نهابة ولا صوغة ولا أيضا صوغة بن سريع الشهواني أو شاهينية بن جرحب؟ ناموس الإنتاج مع من هؤلاء العمالقة؟ بينهم الناموس، بين الأربعة أسماء، وما زالت نهابة العصا في الإبطان، وتحركت صوغة. الله يا سلام. صوغة بن حباب ناصر بن محمد بن حباب الهاجري، راعي الإنجازات. بو محمد يعيد الماضي بشعاره، يعيد الماضي. الله
الله. سلام يا ناصر يا بن محمد يا بن حباب يا الهاجري، عملاق التضمير، أحد أشهر المضمرين المحاربين القدامى. بو محمد اليوم يعانق الإنجازات بإنتاجه الأصيل مع صوغة تنتزع ناموس الشوط الرئيسي للإنتاج. تهانينا وناموس لناصر بن محمد بن حباب وأنجاله. وسلام يا صوغة، سلام، أهنيك على هذا الإنتاج الطيب. ناموس صوغة، سلام يا صوغة، سلام، تهانينا والناموس. شوطنا الرئيسي يذهب مع ناصر بن محمد بن حباب، تهانينا والناموس. المركز الثاني صوغة لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني. المركز الثالث نهابة حمد بن سالم بن علي بن جهويني. المركز الرابع وصلت الشاهينية لجابر بن محمد بن جرحم. المركز الخامس وصلت فيه دمعة لهزاع بن محمد بن ترحيب بن نايفة. تهانينا وناموس لجميع الفائزين، والتهاني موصولة للوالد ناصر بن محمد بن حباب الهاجري وأنجاله الكرام، ومحمد بن ناصر بن حباب الهاجري مالك صوغة من فازت بالمركز الأول وانتزعت ناموس الشوط. قطعت المسافة في توقيت زمني 12 دقيقة 50 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك صوغة محمد بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري، والتهاني لناصر بن محمد بن حباب الهاجري وأنجاله الكرام. المركز الثاني وصلت صوغة، قطعت المسافة في 12 دقيقة 51 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني. المركز الثالث وصلت نهابة، قطعت المسافة في 12 51 35 جزء من الثانية. التهاني والناموس لحمد بن سالم بن جهويل. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. شوط الثنايا القعدان الرئيسي الإنتاج ينطلق، وأنقل الكلمة والميكروفون لأخي وزميلي بسام الشمي. شكرا للزميل محمد بن بريك المري. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم وأرحب بكم أجمل ترحيب بهذا الصباح. السلام عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب في هذا الانطلاق المميز، في هذا التحدي المثير ضمن فعاليات المحلي السادس بمرحلته الثانية بيومه الأول. نتواصل باندفاعة هذه الأشواط الصباحية بيوم الخميس الموافق 2 من يناير لعام 2020 للميلاد. مع بداية هذه السنة الجديدة نتمنى لكل الجميع التوفيق والنجاح بهذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد. انطلاقة الشوط الرئيسي لفئة الثنايا القعدان ينطلق من مسافة 8 كيلومترات، ينطلق بشعارات المنتجين المتواجدين في أشواط الإنتاج في هذا العالم الساحر. نتابع هذا التحدي ومسار هذا الشوط، ونهني صاحب الشوط الأول للثنايا الأبكار الإنتاج مع بن حباب صوغة التي حققت الإنجاز وانتزعت الناموس الصباحي. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر بن حباب الهاجري على فوز صوغة وتحقيقها للإنجاز الصباحي مع هذا التحدي المثير. نبدأ بعد المراكز ومع التحديات المقدمة. أول المراكز يتواجد بهذه الاندفاع شاهين سيد بن محمد بن زايد الخيريني، ينطلق مباشرة مع المرتبة الأولى، متواجد في موقع التحدي والمنافسة. بينما المركز الثاني يتابع القادم والمندفع والمشارك في هذا التحدي الكبير بهذه المنافسة المميزة. نتابع شعار بن سفران هنا يتقدم مشاركا في هذا التحدي بتواجد الغزال لعبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران، يتواجد مع الغزال على المركز الثاني.
ننتقل مباشرة مع صاحب المركز الثالث. يتواجد هنا ثابت بشعار وبتحديات راشد بن ثلاث بن جليميد الهاجري، يتواجد باحثا عن هذا الانجاز الصباحي بتواجد ثابت المندفع والمنطلق في عمق المنافسة. بينما المركز الرابع القادم والحاضر في هذه المشاركة يتواجد دالوب لعبد المحسن بن زيد بن محمد بن نديله المري، يتواجد في هذا التحدي بالشعار راعي الوعب الذي يشارك في هذا التحدي. بينما المركز الخامس وتابع القادم هنا شاهين وعبد الله بن سعيد بن حمد الزعبي يتقدم مع شاهين الذي يتواجد في هذا التحدي والمميز، احد الاسماء القويه المشاركه والتي دائما ترشح لانتزاع الناموس. شاهين على المركز الخامس. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل للخمس المراكز الاولى التي سيطرت وجاءت بندائنا الاول الذي اتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام للخمس المراكز الاولى التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه. هنالك اسماء لم يحن موعد وصولها، تترقب اللحظات الاخيره لكي تصل الى دائره الصراع والنزاع من اجل ناموس الشوط الاول. ولكن نعود مع تحديات المقدمه مع الانفراد الثنائيه في مقدمه هذا الشوط مع بن سفران والخيارين ثنائيه في انطلاقه المركز الاول والثاني يندفعا في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. بينما هنا الغزال يتسلل مباشره الى البدايه والى التحدي بتواجد عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسهر بن سفران المري باحثا عن هذا الانجاز. بن سفران يتقدم باحثا مع هذا التحدي الكبير المميز بمشاركه الغزال الذي يغازل المركز الاول. بينما المركز الثاني وتابع القادم شاهين وسيف بن محمد بن زايد الخيارين، احد الشعارات الكبيره التي دائما تتواصل في هذا التحدي الكبير وبهذه المنافسات المميزه. هذا الشعار الذي عودنا دائما على هذه المنافسات المشرفه في هذا العالم الساحر. ننتقل مباشره مع صاحب المركز الثالث. هنا ثابت متواجد على المركز الثالث بشعار راشد بن ثلاث بن جليميد الهاجري، يتواجد بثلاث مشاركا في هذا التحدي باحث عن هذا الانجاز وعن هذا الناموس الصباحي مع اول الاشواط في هذا الصباح المميز. نتابع ثابت على المركز الثالث. المركز الرابع دالوب يتقدم مشاركا منطلقا في هذا التحدي بتواجد شعار عبد المحسن بن زيد بن محمد بن محسن بن ديله المري، يشارك في هذا التحدي، يشارك في هذا المسار المميز مع دالوب الذي يحتل المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا اسماء جديده بدات تتدخل هنا في دائره النداء والاذاعه. يتقدم حوران لفيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل، يتواجد مشاركا في هذا التحدي باول نداء مباشره وصل الى دائره النداء والاذاعه بوصول حوران على المركز الخامس. هذه نتيجه للخمس المراكز الاولى للخمس الاسماء التي تنطلق وتتواجد في موقع التحدي والمنافسه بهذه المشاركه الجميله مع هذه الشعارات الكبيره ضمن فعاليات المحليه السادس بمرحلته الثانيه، مرحله الكبار في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. وما بعد المحلي السادس الى المهرجان الكبير مهرجان الامير الوالد. نتمنى لجميع الاخوه التوفيق والنجاح والمزيد من التقدم. انتصفت المسافه للمضمرين 4 كيلومترات راحت و4 كيلومترات متبقيه لناموس هذا الشوط لهذا الانتصار الصباحي المميز مع اول اشواط الثنايا. القعدان الانتاج مع هذه الشعارات المميزه المنتجه التي دائما تشارك في هذا التحدي وبهذا المسار المميز في هذا العالم الساحل وبهذا الموروث الشعبي الجميل الذي دائما نستمتع بهذه المنافسات المميزه بحضور هذه الشعارات الكبيره. ولكن الغزال وشاهين حوار
انتصار ثنائي في مقدمة هذا الشوط مع شعارين عملاقين ينفردا في مقدمة هذا الشوط، والقيادة مع الغزال بن سفران الذي يبحث عن هذا الإنجاز كعادته دائما، محقق هذا الشوط بن سفران مع الغزال الذي يتواجد في المرتبة الأولى، يريد ويمني النفس بانتزاع المركز الأول مع الغزال وينتزع الشوط الرئيسي. الغزال مع البداية، عبد الله بن مبارك بن مسفر بن سفران مع البداية، بينما شاهين الخيارين ما زال في الملازمة هنا في التحديات الجميلة، ينطلق مع المركز الثاني. سيف بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم بشعاره المميز، ينطلق هنا بتواجد شاهين على المركز الثاني مندفع في هذا التحدي الكبير، بينما المركز الثالث وصل الشعار بالعرج هنا قادم مع مستحيل، يتواجد عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري بالشعار بالعرج هنا قادم في هذا التحدي، بدأ يقترب من دائرة التحدي ودائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس والانتصار، ولكن نتابع المركز الرابع. بدأت الأسماء بالاقتراب بهذه اللحظات، وصل هجام، بدأ يهجم هجام إلى المقدمة بتحديات عبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيده المري، ولكن نتابع المركز الخامس ثابت هنا متواجد لراشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري يشارك في هذا التحدي الكبير، ولكن نتابع الشعارات المتواجدة المشاركة، شعار بن نايفة، شعار بن سفران، شعار بن عقيل، شعار بن نديلة، شعار النعيمي هنا قادم في هذا التحدي، والشعار ايضا العتيق مشارك في هذا التحدي الكبير. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي تسيطر وتنطلق في موقع التحدي والانطلاق الجميل، ولكن الغزال بدأ ينفرد في مقدمة هذا الشوط، بدأ يغرد وحيدا خارج السر في هذا التحدي الجميل، وبن سفران ما زال هاديا في هذا التحدي الكبير مع بن سفران المنطلق. هناك الغزال مع البداية، وعبد الله بن مبارك بن مسفر بن سفران المري ينطلق مع البداية، يمني النفس بانتزاع الشوط الرئيسي للثنائي القعدان الانتاج، ولكن بالعرج هنا قادم مع مستحيل، يتقدم عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري على المركز الثاني. المركز الثالث يتقدم هجام عبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيده المري، ورابعا شاهين لسيف بن محمد بن زايد الخيارين، وخامسا ثابت لراشد بن ثلاب بن جلميد الهاجري. هذه نتيجة للخمس الأسماء، للخمس نجوم المنطلقة والمسيطرة على دائرة النداء والإذاعة، ولكن هذا التحدي الكبير بقدوم هذه الشعارات المميزة الحاضرة من أجل ناموس، الحاضرة من أجل أن تتوج بهذا الناموس الصباحي مع هذا التحدي الكبير. ولكن بن سفران مع البداية ما زال مروق وما زال مهدي أعصابه مع الغزال المنفرد مع البداية المنطلق في مقدمة هذا الشوط. 1500 متر يا مضمرين هي من تفصلنا عن ناموس هذا الشوط وعن هذا الانتصار المميز مع هذه الأشواط المميزة، أشواط الكبار. بن سفران مع البداية، ولكن أرى الشعار هنا، شعار بتشام بن صالح اليامي بأول نداء وصل مباشرة مع نجران. يا نجران، وصل نجران في هذا التحدي الكبير والمميز باندفاعته بمشاركته المميزة، باحثا عن هذه السلامات الصباحية. بأول نداء وصل نجران على المركز الثاني علي بن بتشام بن صالح اليامي، ولكن هجام تسلل مع عبد العزيز بن سعود بن سالم آل فهيده المري، رابعا ثابت راشد بن ثلاب بن جلميد الهاجي الكيلومتر الأخير والخطير، ولكن مع بن سفران والغزال هناك ينطلق في مقدمة هذا الشوط بدون منافس على الإطلاق، ما زال منفرد مع البداية، منطلق في صدارة هذا الشوط، مسيطر على زمام الأمور، يريد يواصل من البداية لين النهاية مسيرة هذا الأداء المتميز والرقص الرباعي والتلغاء على المقدمة. الله الله الله، بن سفران مع الغزال ينطلق هنا، يقترب من الناموس، يقترب من هذا الانتصار، ولكن هو النداء اسعاف
اسعاف الحميدي هنا غادم مع عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. اسعاف وصل باول نداء مباشره مع اللحظات الاخيره والخطيره، ولكن ناموس ذهب مع بن سفران، ذهب مع بن سفران، واللحظات الاخيره اللحظات الخطيره شرد بن سفران بناموس هذا الشوط مع الغزال الذي اندفع وانطلق في هذا التحدي الكبير والمميز. ولكن اسعاف غادم، هل يسعف الوقت مع اللحظات الاخيره مع الحميدي الغادم والمشارك بناموس هذا الشوط؟ ولكن الغزال مع بن سفران يحقق هذا الانتصار، يفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا والف مبروك لعبد الله بن مبارك وعبد الله بن مسفر بن سفران على هذا الانتصار وفوز الغزال. جود مورنينج يا بن سفران على هذا الانتصار، جود مورنينج. وتهانينا والناموس لعبد الله بن مبارك بن مسفر بن سفران المري على فوز الغزال وتحقيق الانجاز. المركز الثاني اسعاف عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي المري. المركز الثالث هجام لعبد العزيز بن سعود بن سالم الفهيده المري. المركز الرابع دالوب عبد المحسن بن زيد بن محمد بن مسلم البحيح. المركز الخامس حوران لفيصل بن صعب المسلم بن عقيل. هكذا مشاهدينا ومستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في معركة هذا الشوط. فكان الغزال من البداية متواجدا في موقع الصدارة، فجاء عند النهاية متوجا بهذا الانتصار مهديا السلامات إلى بن سفران مع هذا التحدي الصباح الجميل. منتزع الشوط الرئيسي للثنايا القعدان الانتاج، وهنيلك يا بن سفران على هذا الانتاج المميز. الغزال ساعة وصول إلى خط النهاية مع الفوز والناموس 12 دقيقة 43 ثانية 63 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لعبد الله بن مبارك بن مسفر بن سفران على فوز الغزال وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني إسعاف وصل مع اللحظات الأخيرة محققا المركز الثاني 12 دقيقة 46 ثانية 90 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن خالد بن ناصر وعبد الله الحميدي على فوز إسعاف في المركز الثاني. المركز الثالث وصل هجام 12 دقيقة 52 ثانية 42 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد العزيز بن سعود بن سالم الفهيد المري على فوز هجام في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. حفلنا الكريم انطلق بهذه اللحظات الشوط الثالث بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية. شوطنا الثالث المخصص لسن الثنايا للإنتاج من مسافة 8 كيلومترات. لنتابع معكم تحديات هذه الشعارات الحاضرة وشعارات أبناء القبائل المشاركة والمتواجدة. بعدما نهني بن حباب محمد بن ناصر الحباب على فوز صوقة واختطافها لأولى أشواطنا لهذه الفترة الصباحية مع منافسات وتحديات فئة الثنايا الابكار. وكذلك نهني بن سفران عبد الله بن مبارك بن مسر بن سفران على فوز الغزال من خطف أولى أشواط القعدة في شوطنا الذي انقضى قبل قليل. لنبدأ مع مسيرة جديدة مع تحديات حافلة بالمنافسة وبقوة الأسماء الحاضرة والمشاركة. أول الأسماء وأول البطلات تتواجد حبوبة على المركز الأول. من تفتتح النداء والإذاعة عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة يقدم لنا حبوبة. من تقود الأسماء وتسيطر على زمام هذا الشوط المركز الثاني. التقدم مشاهدينا الكرام والوصول والقدوم من قبل نجلة. تعود هنالك شعار بن سفران من خطف المركز الثاني مع تقدم بيض مسفر بن علي بن مسفر بن سفران المري. النقلة إلى المركز الثالث لنتابع طواري سعيد بن سالم بن مبارك بن جحويل المري. ورابعا تتقدم نجلة لفايز بن مشعل بن حسن الشريف. والمركز الخامس الوصول من الشاهنية عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن
عيسى الكواري. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة. لنتابع معكم هذه اللقطة الجميلة من بن خزينة مخرج هذا السباق للأسماء والشعارات الحاضرة خلف النداء، لنترقب قدوم الأسماء لقدوم الشعارات الحاضرة لتحلو المنافسة حينما تلتحم الشعارات بانطلاقاتها بمنافساتها وبتحدياتها. لنعود إلى المقدمة لنتابع معكم مقدمة وانطلاقة هذا الشوط. نرى التغيير الذي حصل وطرأ مع البداية. مبكرا بدأت المنافسة، بدأ التحليق على أرضية ميدان التحدي وتحديات وقوة هذه الأسماء. أول الأسماء طواري على المركز الأول تعلن الطواري وتحضر مع المركز الطاري على الصدارة وعلى المقدمة لوكود وش الطاري يا بالسفران بالنايفة. الله يا ابو الربيعة، أسماء قوية حاضرة متواجدة مرافقة للطواري بمسيرتها وتحدياتها. تعود مكية الطواري لسعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل من يصول ويجول شعار على المقدمة ليبدأ بجولة مع البداية. لكن عادت حبوبة الجماهير بالنايفة تعود مجددا نحو المنافسة نحو المركز الأول. وهنالك الانطلاق والتقدم والوصول والتحليق من الشانية من الأسماء الجارحة المحلقة على أرضية هذا الميدان. يحضر شعار بن ربيعة لينطلق مع المركز الأول ليقدم لنا الشانية على البداية. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري يقدم لنا تحديات وانطلاقة الشانية على المركز الأول. طواري على المركز الثاني مع بن جهويل. حبوبة على المركز الثالث تحمل لنا شعار بالنايفة لتنفرد الأسماء الثلاثة الأولى لتعلن الانعزال والانطلاق مع البداية ومع المقدمة. رابعا نتابع شعار بالسفران الحاضر بتحدياته وانطلاقاته برفقة بيضة مسفر بن علي بن مسفر بن سفران المري المركز الخامس. لنرى من المنضم من هذه الشعارات ومن الأسماء القادمة. حشيمة تصل مع أيضا تقدمها نحو المركز الخامس ومع دائرة الأسماء المذاعة الخمسة الأولى. عبد الهادي بن قانب بن عبد الهادي الشهواني يقدم لنا حشيمة على المركز الخامس. والأسماء واصلة لا محالة سيل جارف من الثنايا القادمة بمسيرتها نحو المنافسة ونحو التحديات والانطلاقات المثيرة. لنعود إلى موقع الإثارة إلى موقع القوة إلى المركز الأول لنتابع الانطلاق الجميل والسلالة الحاضرة السلالة الشانية مع انطلاقة الشانية نحو المركز الأول ونحو مقدمة هذا الشوط لتقود الأسماء لتسيطر وتتربع بشعارها مع المركز الأول. ومع الصدارة لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري مع المركز الأول. ومع الصدارة المركز الثاني التقدم مشاهدينا الكرام من قبل طواري لسعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. طواري والشانية وطواري في منافسة جميلة في ثنائي جميل مع المقدمة من أيمنة وأيسر الميدان تحضر في حوار نحو اختطاف ناموس هذا الشوط ونحو اختطاف كلمة الناموس الغالية ما بين شعار أيضا الكواري وما بين شعار بن جهويل في تحديات وانطلاقات البداية. المركز الثالث حبوبة على المركز الثالث. حبوبة تتقدم بشعار عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن ناشفة مع المركز الثالث. بهذه اللحظات المركز الرابع يصل أيضا شعار بن مقارع ليتقدم مع وصول عذاري راشد بن بخيت بن علي بن مقارع. وصل الشيبة ليجمع الأرباع مع تحديات هذا الشعار ومع منافساته على المركز الرابع. المركز الخامس التقدم مشاهدينا الكرام الشعار بن ثلاب على خامس المراكز ليقدم
ليقدم لنا محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري صملة مع المركز الخامس ومع خامس التحديات. وهنالك الأسماء اللي بدأت تتسلل بهذه اللحظات. أول الواصلات وصلت حشيمة عبد الهادي بن غالب بن عبد الهادي الشهواني مع المركز الرابع بهذه الانطلاقة. خامسا التواجد مشاهدينا الكرام من شعار بن مقالح مع المركز الخامس. هذه الأسماء، هذه التحديات، هذه الشعارات، بدأت الشعارات تلتحم بهذه اللحظات لتبدأ المنافسة. القوة والحضور من قبل هذه الأسماء لنبدأ مع مستوى جديد، مع تحديات وإثارة، مع انطلاقة الأسماء. نعود نحو البداية، نعود نحو المركز الأول وإلى الشانية الحاضرة والمتواجدة على المركز الأول بشعارها تتقدم مع أول المراكز، تتقدم نحو الناموس، نحو التتويج، نحو الناموس بانطلاقتها مع أيضا تواجدها على البداية وعلى المركز الأول. تعود ملكية الشانية لعبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. المركز الثاني طواري مع بن جهويل على ثاني التحديات. يتقدم شعار بن جهويل سعيد بن سالم بن مبارك بن جهويل المري. المركز الثالث حبوبة عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايته. المركز الرابع نتابع تقدم صملة محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري. والمركز الخامس الوصول من طواري حمد بن سعود بن ناصر العجمي. يا مرحبا بهذا الشعار، يا مرحبا يا ابناء ميدان الشهيد، ابناء دولة الكويت الحاضرين والمتواجدين، الضيوف الاشقاء الحاضرين بتحديات ومنافسات هذه الرياضة الشيقة، رياضة الاباء والاجداد. لنعود نحو المجد ونحو الناموس، نحو المركز الأول، نحو الصدارة، نحو البداية، نحو الشانية الحاضرة مع بن ربيعة عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. الله يا السرعة، بدأت تزيد السرعة بهذه اللحظات مع سرعة هذه الثلايل الحاضرة والمتنافسة مع المركز الثاني. التقدم مشاهدينا الكرام صملة على المركز الثاني مع بن ثلاب محمد بن راشد بن ثلاب الهاجري. والمركز الثالث حبوب عبد الهادي بن حمد بن نايف الهاجري. والمركز الرابع وصل بالعرج ليقدم لنا الشرود. وصلت الشرود لأول ندى عبد الله بن صالح بن سعيد بن العرج المري. المركز الرابع الوصول من الواعية صالح بن محمد السندوانة المري ليقدم لنا السندوانة. انطلاقة الواعية مع المركز الرابع. المركز الخامس التواجد من شعار بن جهويل على خامس الأسماء مع تحديات وانطلاقة طواري. هذه الأسماء الحاضرة والمتواجدة والمنطلقة في منافسة وقوة وتحديات هذا الشوط. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المسيطرة على البداية وعلى المركز الأول. الشانية ما زالت هي صاحبة الكلمة، هي صاحبة الناموس مع تحديات البداية. عبد العزيز بن جاسم بن ربيعة بن عيسى الكواري. الواعية على المقدمة تنطلق نحو الصدارة، تختطف مقدمة هذا الشوط. صالح بن محمد بن علي السندوانة المري يقدم لنا انطلاقة الواعية، يقدم لنا مسيرة الواعية وبالعرج من الجانب الأيمن يقدم لنا الشرود عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري على المركز الثاني. وهنالك في الربيعة قادمة مع انطلاقة الشانية. ما زالت جدارة الأسماء والتحديات والمنافسة، لكن البداية المقدمة. الله يا الشرود الواعية الشرود. اللحظات الحاسمة، قوة الأسماء، منافسة الأسماء. ما زال الانطلاق ذاتي بدون أي تعليمات مع انطلاقة البداية. انطلقت الشرود لتشرد بناموس هذا الشوط، لتعلن الوجود لشعار بالعرج مع تحية الكيلو متر الأخير، الكيلو المثير. لكن عادت الشانية، عاد شعار بالربيعة، عاد نحو
نحو المنافسة، نحو المقدمة، نحو المركز الأول مع البداية الشهرية بالربيع وشعاره. المركز الثاني بالعرج ليقدم لنا الشروط السندوانة مع الواحية. مع المركز الثالث بالثلاب يقدم لنا انطلاقة وتقدم شعاره مع صملة. على المركز الرابع خامسا القدوم والوصول من قبل صدمة لمبارك بن محمد بن ناصر الخليفة مع المركز الخامس. ومع الحزام الأخضر لوكون الانطلاق، الأداء، العرض الجميل، الشروط بالعرج الواعية والسندوانة، المنافسة، المقوة، التحديات، لكن بالعرج يقدم لنا تواجد هذا الشعار وتحديات الشروط ما شردت بناموس هذا الشوط واعلنت التواجد والوجود والحضور والقوة لهذا الشعار، خاطبا الناموس، مقدما العروض المميزة، مقدما الانفراد الجميل. خلاص يا بالعرج والله العظيم ما تحتاج لضرب الآلي بتحدياتها بانفرادتها نحو الناموس ونحو التتويج الثاني والتبريكات. نزف عبد الله بن صالح بن سعيد العرج المري الثانية والناموس على فوز الشروط واختطافها لناموس هذا الشوط. المركز الثاني وصلت الواعية لصالح بن محمد سندوان المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل صدمة لمبارك بن محمد بن ناصر الخليفة. المركز الرابع وصلت نجلة لفايز بن مشعل الشريف. المركز الخامس وصلت شقة لعلي بن صالح الكريبي المري. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأعزاء، حفلنا الكريم، تابعنا المنافسة التي حضرت في هذا الشوط والانطلاق الجميل وقوة المنافسة والشروط صاحبة الكلمة وصاحبة الناموس والمتوجة في مسيرة هذا الشوط. 12 دقيقة 48 ثانية 18 جزء من الثانية. التبريكات لعبد الله بن صالح بن سعيد الجربوع المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصلت الواعية توقيت الزمن 18 دقيقة 49 88 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات نزف لصالح بن محمد سندوان المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل صدمة من فاجأتها في اللحظات النهائية توقيت الزمن 18 دقيقة 55 ثانية 48 جزء من الثانية. الثاني التبريكات لمبارك بن محمد بن ناصر الخليفة على هذا الفوز المستحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نتابع وإياكم مجريات سن الكبار أيضا مع هذا المحلي السادس. نتابع وإياكم هذه الأشواط، أشواط الإنتاج للثنايا والحيل والزمول والسودانيات. نتابع في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع في هذه الأسماء المنطلقة. نتابع المراكز الأولى المنطلقة هناك على مقدمة هذا الشوط. شعار بن ثلاب متواجد مع مكلف لمحمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الأول، هنا مع مكلف. بينما المركز الثاني في هذه اللحظات نتابع الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محمد الجربوعي على المركز الثاني مع ايضا بن محميد هناك مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات الوصول مع القادم هنا شاهين عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي على المركز الثالث منطلق مع شاهين. بينما المركز الرابع يصلنا في هذه اللحظات الوصول من مهوس عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت مع المركز الخامس او المركز الرابع يصل الى المركز الثالث. بينما المركز الخامس نتابع وإياكم في هذه اللحظات شاهين يصلنا على المركز الخامس او مبلش اللي على المركز الخامس هذه اللحظات لسيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هذه النتيجة للخمس المراكز الاولى وما خلف الخمس المراكز من اسماء من شعارات قادمة لا محالة مع هذه الاسماء ومع اول النداءات لهذا الشوط. ونعود الى المقدمة والى بن محميد اللي انتقل نقلة ممتازة الى مقدمة الشوط ومع الباسل لسالم بن علي بن مسفر
بن محمد الجربوعي على مقدمة هذا الشوط في هذه اللحظات، ومع الصدارة ونتابع انطلاقته في هذه اللحظات. هناك الباسل المركز الثاني، نتابع المركز الثاني في هذه اللحظات، والوصول والقدوم من مهوس لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت هنا مع المركز الثاني في هذه اللحظات، منطلق مع هذا الاداء مع مهوس اللي على المركز الثاني. نتابع في هذه اللحظات المركز الثالث والوصول مع المركز الثالث. نتابع مكلف لمحمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع شاهين لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع مبلش على المركز الخامس لسيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. نتابع في هذه اللحظات الخمس المراكز الاولى، لا تغيير لا جديد على الخمس المراكز. نتابع هذه الاسماء المنطلقه، وهناك اسماء قادمه مع هذه اللحظات، ولكن لا نسبق الأحداث إلى مقدمة الشوط وإلى الصدارة دائما وأبدا. هنا في المقدمة نتابع وإياكم المركز الأول والصدارة مع الباسل لسالم بن علي بن مسفر بن محميد الجربوعي على مقدمة هذا الشوط، بينما ابن عقيل هنا متواجد مع المركز الثاني في هذه اللحظات بانطلاقة قوية واندفاعه هنا في هذه اللحظات مع المركز الثاني اللي هم هوس لعبد الله بن صالح، عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت هنا في هذه اللحظات. نتابع في هذا الاداء وهذا الانطلاق في هذا ايضا مع مهوس اللي على المركز الثاني بانطلاقته في هذه اللحظات. ونتابع هذا الاندفاع الجميل، بينما المركز الثالث مكلف لمحمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الرابع شاهين على المركز الرابع، عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي على المركز الرابع. نتابع في هذه اللحظات منطلق ومندفع في هذا الشوط. والمركز الخامس هناك مبلش الخيارين، مبلش على المركز الخامس هناك لسيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هذه النتيجة، ولكن شوفوا وارصدوا اللي تسلل، اللي تدخل عجلان قادم بكل قوة. عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري بدأ يتسلل في هذه اللحظات بالنايفة، بدأ يقدم الجديد، بدأ يغير من مركز إلى مركز إلى المركز الرابع في طريقه إلى المركز الثالث. ولكن هنا في هذه اللحظات نعود إلى المقدمة والصدارة مع انطلاقة المقدمة مع الباسل مع قبالنا على انتصاف المسافة الأربع اللي انقضت واتبقت 4 كيلومترات. نتابع وإياكم المقدمة مع الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محميد اللي على المقدمة وعلى الصدارة على المركز الأول مع هذه السلالة، وسلالة الباسل في المقدمة. نتابع في هذه اللحظات، بينما مكلف على المركز الثاني مع دكتور الهجن. ايضا هناك راشد بن ثلاب من يرافقه ويتابع في هذه اللحظات. نتابع مكلف هنا في هذه اللحظات القادم بكل قوه وبكل اندفاع مع محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري على المركز الثاني. المركز الثالث نتابع وياكم في هذه اللحظات هنا شعار بن نايفه قادم مع عبد الله هناك في هذه اللحظات. المركز الثالث نتابع القدوم من عجلان لعبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفه الهاجري على المركز الثالث منطلق ومندفع بهذا الشعار. بينما المركز الرابع مهوس على المركز الرابع لعبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل النابت. ويلا يا مسلم ويا طالب هنا متابعين ومرافقين لهذا الشعار مع مهوس ايضا على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا في هذه اللحظات شاهين لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي على المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات هذا الانطلاق، هناك دخول وتسلل وقدوم من مبلش ايضا هناك على المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع انطلاقته سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. هناك قدوم آخر في هذه اللحظات، بدأ يتسلل شعار بن خجيم مع مذهل لمحمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي. وركز يا علي يا بن خجيم هنا في هذه اللحظات هنا باندفاعته مع المركز الخامس منطلق مع مذهل في هذه اللحظات. ونتابع هذه الانطلاقات الصباحية مع بوابة 3 كيلومترات المتبقية، 3
3 كيلومترات المتبقية. نتابع وإياكم في هذه اللحظات وهذا الانطلاق، ونعود مجددا إلى مقدمة الشوط وإلى التغيير اللي جرى وطرى على مقدمة الشوط من عجلان. عجلان يا عجلان انطلق، اندفع، استلم الصدارة. عجلان على المركز الأول هنا مندفع في هذه اللحظات. وركز يا ابو عبد الله، ركز يا ابو عبد الله بانطلاقتك هنا في اندفاعتك في هذا الشوط. مندفع مع عجلان اللي بالمركز الاول مع المقدمه، ومع المقدمه نتابع في هذه اللحظات هذا الانطلاق مع عجلان. عبد الهادي بن عبد الله بن نايفه منطلق مع عجلان في المركز الاول، بينما المركز الثاني بن محميد مع الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محميد هنا في هذه اللحظات مع المركز الثاني. يشكل الخطر الاكبر مع المركز الثالث مكلف قادم محمد بن راشد بن ثلاث بن جليميد الهاجري المركز الرابع. شوفوا القادم، شوفوا القادم ويشكل الخطر مع بن خجيم. يا سلام يا مذهل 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 قادم في هذه اللحظات باندفاعته وانطلاقته في هذا السن. يا سلام يا سلام يا سلام يا بن خجيم، منطلق مع محمد بن خجيم بن عايد بن فرج العذبي مع المركز الرابع. المركز الخامس القدوم من مبلش لسيف بن محمد بن زايد مطوع الخيارين مع المركز الرابع. المركز الخامس منطلق شاهين حزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح مع المركز الخامس في هذه اللحظات. منطلق مع خامس المراكز او نتابع في هذه اللحظات، ولكن بنعود الى المقدمه والى الصداره. نتابع في هذه اللحظات اللي استعاد حقوقه المنهوب الباسل. يا سلام يا الباسل هنا في هذه اللحظات منطلق لسالم بن علي بن مسفر بن محميد على المقدمه، على الصداره، على المقدمه. يا سلام وركز يا علي، ركز هنا بانطلاقه الباسل اللي في مقدمه الشوط. نتابع اندفاعته، نتابع هنا المقدمة والصدارة، بينما مذهل بدأ يتسلل في هذه اللحظات، بدأ ينطلق مذهل. يا سلام يا محمد يا بن خجيم يا بن عايض العذبي على المركز الثاني، منطلق ومندفع بهذا الشعار المعروف لدينا. يا سلام يا سلام هنا في هذه اللحظات. بينما المركز الثالث، شوف الثالث اللي قادم مكلف مع مالك محمد بن راشد بن ثلاث بن جليميد الهاجري مع المركز الثالث. المركز الرابع القدوم من مبلش قادم لسيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين مع المركز الرابع. مبلش. المركز الخامس شاهد القادم شاهين لحزام بن زيد بن محمد بن محسن هنا في هذه اللحظات. شعار الزعبي قادم مع المركز الخامس. شوفوا اللي ايضا يعود من جديد ايضا هنا عجلان، نشاهده ونتابع لعبد الهادي بن عبد الله بن نايفه. بينما ايضا هناك قدوم اخر ووصول من الوسمي منصور بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه. يا سلام يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا التحدي. انحصر النداء وايضا هناك المنصه الرئيسيه بانت للجميع في هذه اللحظات مع انطلاقنا واندفاعنا. ويشاهد يا مشاهد يا سلام عمالقة التضمير في المقدمة في الصدارة دائما وابدا وبقيادة ابن خجيم. يا سلام يا علي يا ابن خجيم هنا متواجد في هذه اللحظات، منطلق ومندفع في هذا الاداء والتميز بالمركز الاول في المقدمة. نتابع هناك مذهل محمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي. بينما المركز الثاني الباسل لسالم بن علي بن مسفر بن محميد على المركز الثاني. المركز الثالث مبلش قادم في هذه اللحظات سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين مكلف على المركز الرابع لمحمد بن راشد بن ثلاب. بينما المركز الخامس شعار الزعبي قادم مع شاهين حزام بن زيد بن محمد الزعبي على المركز الخامس. شوفوا شعار الحميدي اللي بدأ يتسلل، بدأ بالقدوم في هذه اللحظات مع شاهين لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. الله يا هذا الشوط. شوفوا الحزام الأخضر الخطوط النهائية إلى خط النهاية 600 متر الأخيرة. مذهل والباسل وشاهين ومكلف. يا سلام يا سلام يا سلام التحدي الخطير. والباسل مذهل الباسل الله
يدوه يا الباسل يا بن محميد يا بن محميد. هنا في هذه اللحظات يقوم راس وينتهي راس. يا سلام يا سلام يا الباسل يا سلام يا الباسل. ها هو تشاهدون امامكم هنا في هذه اللحظات بانطلاقه الباسل سالم بن علي بن مسر بن محميد على المركز الاول. سلام وتحيه واحترام ومشكور يا علي يا بن مسر، مشكور على هذا الفوز، مشكور على هذا التحدي، على هذا الناموس الغالي. سلام والتحيه مع الباسل الى خط النهايه معلن الفوز والناموس. تهانينا والناموس على هذا الفوز، ولكن مكلف قادم، مكلف قادم الامتار الاخيره، الامتار الخطيره. يا سلام يا سلام يا سلام، الله يا سلام على التغيير امام خط النهايه. سلام وتحيه لبن ثلاب مع مكلف اللي انتزع الفوز، انتزع امام خط النهايه. سلام لبن ثلاب مع مكلف اللي غير وقلب موازين هذا الشوط. محمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري. تهانينا والناموس المركز الثاني. هنا نتابع اللي على المركز الثاني اللي هو الباسل لسالم بن علي بن مسفر بن محميد على المركز الثاني. يبدو لنا لي ايضا نتوقف بين المركز الثالث. هناك المركز الاول مكلف. هنا في هذه اللحظات نتابع واياكم ونشاهد مكلف وتوقيته الزمني. مكلف في هذه اللحظات وصل توقيته 12 دقيقة 59 ثانية 75 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، والتهنئة موصولة للوالد راشد بن ثلاب على هذا الناموس. بينما المركز الثاني الباسل وصل في هذه اللحظات، الباسل لتوقيته 12 دقيقة 59 ثانية 83 جزء من الثانية. تهانينا لمالك الباسل سالم بن علي بن مسفر بن محميد. وهذه ايضا المركز الثالث من وصل مذهل توقيته أو شاهين. في هذه اللحظات هناك دخول جماعي على المركز الثالث. هنا نتابع وإياكم شاهين يبدو لي على المركز الثالث توقيته 13 دقيقة بدون ثواني 37 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. هناك لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. تهانينا والناموس. المركز الرابع، المركز الرابع اللي هو مذهل لمحمد بن ختيم بن عايض بن فرج العزمي. المركز الخامس، المركز الخامس وصلنا ضاري محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي في هذا اليوم الخميس الموافق 2 من شهر يناير لعام 2020. نتابع مشاهدينا الأعزاء انطلاقات السباق المحلي السادس وانطلاقات هذا اليوم الخاصة للفئة الكبار وأشواط الإنتاج والمنتجين. ينطلق مشاهدينا الكرام الشوط الأول الخاص للحيل الإنتاج. نتابع هذه الشعارات والأسماء المميزة، نتابع المراكز الخمسة الأولى. نتابع عدالة على أول المراكز للسيد عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية المري على أول المراكز، يقدم عدالة. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات القدوم والتقدم مشاهدينا الأعزاء من قبل تأثير لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين، يقدم تأثير على ثاني المراكز. ناخذ المركز الثالث لنتابع الذيبة للسيد راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي يتواجد في المركز الثالث. بينما المركز الرابع سودة لمانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني يتقدم على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس نجد مشاهدينا الاعزاء القدوم قبل الجزيره لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري على مستوى خامس المراكز. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسه الاولى. ونعود مباشره لنتابع الصداره مع عداله لعبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية يتقدم وينطلق في مقدمه هذا الشوط
بينما المركز الثاني تأتي مع ثاني المراكز بشعار سعيد بن محمد بن زايد الخيارين مع ثاني المراكز. بينما المركز الثالث الذيبة لراشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي يتقدم في هذه اللحظات في المركز الثاني. بينما المركز الرابع نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من خلال هذا الانطلاق الكبير والحضور المميز. نتابع المركز الرابع الوصول في هذه اللحظة من قبل سودة لمانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني يتقدم في المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس لنتابع شعار بن مهيرة يتواجد في عمق المنافسة مع الجزيرة لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للأسماء والمراكز الخمس الأولى المندفعة في شوطنا الأول الرئيسي الخاص للإنتاج والمنتجين أشواط الكبار طيلة مسافة 8 كيلومترات. نتابع هذه الرحلة المميزة، نتابع الأسماء، نتابع مقدمة هذا الشوط. هذه عدالة لعبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية يتقدم في أول المراكز من خلال تواجد عدالة. بينما المركز الثاني يصل شعار النعيمي مع الذيبة راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي مع ثاني المراكز. وثالث التحديات سودة لمانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني مع المركز الثالث. وناخذ المركز الرابع لنتابع تأثير لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين يتقدم في المركز الرابع. بينما المركز الخامس أرى القدوم من قبل الجزيرة لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. لا زالت الأمور حتى هذه اللحظات في هدوء مع انطلاقات هذه الأسماء الخمسة مع الانطلاقة المميزة. شعار بن ملهية يتسيطر منذ انطلاقة الشوط وهو على البداية شعار عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية مع عدالة على أول المراكز. بينما المركز الثاني أرى القدوم، أرى الانطلاق من قبل الذيبة. هذه الذيبة مشاهدينا الأعزاء لراشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي مع المركز الثاني. بينما المركز الثالث شعار الشهواني يقدم لنا سودة في المركز الثالث للسيد مانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. ولكن شعار بن مهيرة قادم مع رابع المراكز ليعلن التواجد والتحدي مع الكوكب الرباعية في هذا الشوط. شعار بن مهيرة يحتل المركز الرابع من خلال تقدم الجزيرة سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري. بينما المركز الخامس شعار سعيد بن محمد بن زايد الخيارين يقدم تأثير في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء، هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى. والأمور لا زالت حتى هذه اللحظات مع عدالة مشاهدي الأعزاء تنتصف المسافة 4 كيلومترات انقضى من عمر هذا الشوط ويتبقى 4 كيلومترات أخرى عن تحدي جديد في هذا الشوط الرئيسي. نعود مباشرة إلى عدالة للسيد عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية يتقدم على أول المراكز، يتواجد ويندفع إلى ناموس هذا الشوط. المركز الثاني الذيبة راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي. بينما المركز الثالث ناخذ المركز الثالث ونتابع سودة لمانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. والمركز الرابع هنا مشاهدينا الأعزاء يتقدم سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري مع الجزيرة في المركز الرابع. وخامس التحديات هذه مشاهدي الأعزاء تأثير لسعيد بن محمد بن زايد الخيارين يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. ونعود مباشرة إلى المقدمة لنتابع الأمور مع عدالة لا زالت حتى هذه اللحظات تسيطر على المركز الأول وتتربع على عرش الصدارة. تأتي بالانطلاق، تأتي بهذا الحضور المميز بشعار عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية المري على أول المراكز. ولكن القادمة الذيبة، هذه الذيبة مشاهدي الأعزاء تحتل المركز الثاني للسيد
الثالث راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي. بينما المركز الثالث أرى الانطلاق من قبل سودة مع الهادي مانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني يتقدم مع بوابة العبور 3 كيلومترات الفاصلة عن خط نهاية. نتابع المركز الرابع الوصول من قبل شعر بن مهيرة مع الجزيرة سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري. والمركز الخامس تأثير للسيد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. ولكن أرى أسماء، أرى شعارات قادمة لا محالة. أتابع أسماء مميزة لها ثقلها في هذا العالم الساحر. ولكن نعود إلى المقدمة لنتابع عدالة تحتل المركز الأول، تتواجد بهذا الانطلاق بهذا الحضور المميز لشعار هنا بن ملهية عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية المري يتقدم في المركز الأول. ولكن الذيبة مع النعيمي تحتل المركز الثاني الذيبة للسيد راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي. بينما المركز الثالث أرى الانطلاق من قبل سودة مانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. بينما المركز الرابع أرى الانطلاق، أرى المتابعة من قبل هنا الجزيرة سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري. وخامس المراكز تأثير للسيد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء يا من يتابع قناة الريان الفضائية. وصلنا لائحة 2 كيلومترات وهنا أيضا المنعطف الأخير والاتجاه المستقيم إلى خط النهاية. نتابع عدالة منذ انطلاقة الشوط 6 كيلومترات مسيطرة بالمركز الأول. إن واصلت على هذا المشوار سوف تنتزع الشوط الرئيسي الأول. هذه عدالة مشاهدي الأعزاء في أشواط الإنتاج والمنتجين يا بن ملهية. عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية يتقدم في المركز الأول. ولكن القادمة سودة مانع بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني يتقدم مع المركز الثاني. ولكن القادمة الذيبة راشد بن ناصر بن راشد بن جبر النعيمي. ولكن المركز الرابع الله يا تأثير بدأت تتسلل وتنطلق مشاهدينا الأعزاء. هذه مشاهدي الأعزاء تأثير في المركز الرابع للسيد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. والقادم أحلى. وصلت الشعارات، وصلوا العمالقة. وهنا أيضا شعار بن مهيرة يسيطر مشاهدي الأعزاء. وكذلك وصول جديد من قبل بلشة سالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري. وشعار بن نايفة كذلك يتقدم في هذه المعركة المميزة مع التماس نايف بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري. وهنا ظن بطي بن سعيد بن حمد الزعبي. ولكن نعود مشاهدي الأعزاء إلى عدالة. يا سلام يا بن ملهية يقدم عدالة في المركز الأول. تنطلق وتندفع إلى بر الأمان، إلى الناموس المميز، إلى الكيلو المتر الأخير، الكيلو الخطير مع عدالة مع الشوط الأول الخاص للإنتاج، الخاص للحيل الإنتاج. هذه مشاهدي الأعزاء عدالة تحافظ على المركز الأول، تحافظ على الصدارة، تنطلق بالمركز الأول. ولكن الأسماء قادمة يا بن ملهية. هنا تأثير سعيد بن محمد بن زايد الخيارين مع ثاني المراكز. وعدالة محافظة على المركز الأول، محافظة على الصدارة منذ انطلاقة الشوط، وهي مسيطرة ومتربعة على عرش الصدارة. هذه عدالة مشاهدي الأعزاء للسيد عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية مع الشوط الرئيس الأول. ولكن الأسماء الله يا بلشة سالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري بالمركز الثاني. وهنا كذلك تأثير للسيد سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. وعدالة صامدة حتى هذه اللحظة، عدالة مع الشوط الرئيسي الأول. ولكن تأثير تؤثر المشاركين وتنطلق في البداية. هذه تأثير مع الحزام الأخضر مع المنصة الرئيسية. تأثير بشعار الخيارين يأتي مع البداية. يقدم تأثير سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. سلام يا الخيارين، سلام يا تأثير، سلام مع الشوط الأول الرئيسي. تأثير تحتل المركز الأول وتنتزع هذا الناموس المميز. هذه تأثير مشاهدي الأعزاء تخطف الشوط الرئيسي الأول. تهانينا وألف مبروك لمالكها سعيد بن محمد بن زايد الخيارين على فوز تأثير بالمركز الأول. تهانينا وألف مبروك المركز الثاني عدالة عبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية.
المركز الثالث بلشلي سالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري. المركز الرابع ظن لبطي بن سعيد بن حمد الزعبي. المركز الخامس جاءت فيه أشكال لراشد بن بخيت بن علي بن مقارح المري. إذا مشاهدي الأعزاء هذه المراكز الخمسة الأولى تابعنا شوط مميز، شوط رئيسي مميز خاص للحيل، تابعنا منافسة كبيرة. هذه تأثير مشاهدي الأعزاء تختطف المركز الأول وناموس هذا الشوط. تهانينا لملكة سعيد بن محمد بن زايد الخيارين. التوقيت الزمني الذي رافق تأثير إلى خط النهائي من مسافة 8 كيلومترات 12 دقيقة 59 ثانية و92 جزء من الثانية. تهانينا وناموس على هذا الفوز المستحق. المركز الثالث عدالة لعبد الله بن حمد بن سعيد بن ملهية. ما قصرت عدالة، قدمت أداء وعرض يشكر عليها. التوقيت الزمن 13 دقيقة و42 جزء من الثانية، هو توقيت عدالة صاحبة المركز الثاني. المركز الثالث حلت فيه بلشة لسالم بن زيد بن راشد آل بحيح المري 13 دقيقة 3 ثواني 34 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في صباح هذا اليوم الخميس 2 من يناير من عام 2020. مشاهدينا الكرام، نلتقي بكم في منافسة جديدة وفي تحدي جديد مع انطلاقة سباقنا المحلي السادس في مرحلة ثانية مع انطلاقات الكبار وتحديات الكبار. انطلق على بركة الله الشوط الثاني من اشواط الانتاج مع تحديات الزمول وانطلاقات الزمول في صباح هذا اليوم على ارضية ميدان الشحانية لسباقات العجل. لنتابع مع حضراتكم تحديات الكبار وانطلاقات 8 كيلومترات على أرضية الميدان. أعلن وانطلق شوطنا الثاني بحفظ الله ورعايته. نتمنى التوفيق لكل الأخوان وكل الشعارات المشاركة في هذا الشوط، بينما نبدأ مع المركز الأول مع الصدارة. لنتابع البداية، نتابع مقدمة الشوط مع المركز الأول. هذا هو شاهين بشعار عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري، من يقدم شعاره على البداية مع انطلاقة وتحديات شاهين على المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما النقلة مع ثاني المراكز. لنتابع الواعي اللي خذ المركز الثاني في هذه اللحظات سعيد بن محمد بن قحيز، من يقدم شعاره مع انطلاقة الواعي في المركز الثاني وتحدياته، بينما النقلة إلى ثالث المراكز. لنتابع الاسم الواصل في هذه اللحظات مبلش، من خذ المركز الثالث بشعار محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي، من ينطلق في المركز الثالث. نقلة مباشرة إلى رابع المراكز. لنتابع التقدم من شاهين في المركز الرابع أحمد بن محسن بن سليم بن بخيت، من يتقدم في المركز الرابع، بينما المركز الخامس وصول في هذه اللحظات. نتابع التقدم من لطام اللي خذ المركز الخامس بشعار بريك بن محمد بن بريك المري، من يتقدم على مستوى المركز الخامس شعار زميلنا الاعلامي محمد بن بريك، من ينطلق هناك في تحديات ومنافسات هذا الشوط مع انطلاقة هذا الشوط الرئيسي. هذه الخمسة المراكز المتقدمة في أول ندى وأول إذاعة مشاهدينا الكرام، نتابعها من خلال هذه اللقطة الجميلة من قناة الريان الفضائية المتابعة في تحديات
ومنافسات هذا الصباح مع انطلاقات السن الكبار في تحديات هذا اليوم مع 8 كيلومترات. نتابع انطلاقاتنا الصباحية من على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن. هذا هو ندانا الأول للخمس المراكز المنطلقة، للخمس الأسماء المندفعة على قمة هذا الشوط مع انطلاقة شوطنا الرئيسي الخاص بالزمول الإنتاج. عودة إلى شعار بن نايفة، هذا الشعار الكبير المنطلق في مقدمة الشوط مع تحديات البداية. شاهين في المركز الأول، عبد الهادي بن حمد من ترحيب بن نايفة من يقدم تحديات البداية، من ينطلق بشاهين على المركز الأول وصدارة هذا الشوط المتقدم حتى هذه اللحظات في هذا الاندفاع، في هذا الحضور الصباحي مع هذا الشوط الرئيسي. بينما النقلة مع المركز الثاني شعار الزعبي بدأ يتقدم في هذه اللحظات من خلال تواجد مبلش في المركز الثاني في تحديات هذا الشوط. محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي من ينطلق على مستوى المركز الثاني مع انطلاقة مبلش. وفي المركز الثالث أتابع الوصول من شاهين في هذه اللحظات بشعار الخوار قادم بقوة في هذا الشوط. أحمد بن محسن بن سليم الخوار من ينطلق في المركز الثالث من خلال تواجد شعاره، من خلال أيضا انطلاقة شاهين على المركز الثالث. وفي المركز الرابع وصول في هذه اللحظات من الواعي في المركز الثالث. سعيد بن محمد بن سعيد بن كحيز من ينطلق في تحديات هذا الشوط مع انطلاقة الواعي. المركز الخامس لا زال التواجد من لطام في المركز الخامس. بريك بن محمد بن بريك المري من يتقدم مشاهدينا الأعزاء لأيضا يتابع هذا المسار الجميل مع انطلاقة لطام في المركز الخامس في تحديات هذا الشوط. هذه نتيجتنا في ثاني ندى مشاهدينا الكرام، ولكن هناك اسماء قادمة وشعارات أيضا مشاركة في هذا الشوط نتابعها من خلال هذه اللقطة الجميلة في الكادر السفلي. نتابع اسماء قادمة وشعارات ايضا مشاركة في تحديات ومنافسات هذا الصباح مع هذه الاشواط الجميلة. ما شاء الله تحديات 8 كيلومترات، انطلاقة واندفاع 8 كيلومترات هنا مع انطلاقة الكبار. ما شاء الله نتابع هذا المسار الجميل في هذا التحدي، في هذه المنافسة والأجواء الجميلة، الأجواء الاستثنائية المميزة على أرضية ميدان الشحانية. 4 كيلومترات أولى انتهت من عمر هذا الشوط، ولكن 4 كيلومترات باقية هنا تحمل قصة من قصص المنافسة والتحدي الكبير على أرضية الميدان. 4 كيلو مشاهدينا الأعزاء ما بيننا وما بين خط النهاية، يعني انتصاف المسافة يا بن نايفة. ركز مع انطلاقة البداية مع تحديات شاهين في المركز الأول، اندفاع شاهين في المقدمة، انطلاقة شاهين هناك مع مركز الصدارة في هذا التحدي الجميل. يحمل لشعار بن نايفة، يتقدم عبد الهادي بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا شعاره وإبداعاته في هذا الصباح مع شاهين على المركز الأول والصدارة، بينما هناك مبلش في مركز الوصافة يتقدم مع اندفاع هذا الشوط بشعار الزعبي. ما شاء الله محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي من يتقدم على المركز الثاني من خلال تواجد مبلش وانطلاقة مبلش. مشاهدينا الكرام نتابعه يقترب ايضا من تحديات شاهين، بدأ يسير جنبا لجنب في هذا المسار الجميل، بينما على المركز الثالث نتابع التواجد في هذا الانطلاق والتحدي من شاهين. احمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار من يقدم شعاره وينطلق هناك مع المركز الثالث من خلال تواجد شاهين في هذا الشوط وفي انطلاقة هذا الشوط. ولكن المركز الرابع نتابع الواعي بن كحيز هناك مع المركز الرابع مع انطلاقة هذا الشوط. سعيد بن محمد بن سعيد بن كحيز من ينطلق على المركز الرابع، ولكن خامس الاسماء شوف الاسم الواصل، وصل شعار العطية وهذا هو سمحون. مشاهدينا الكرام من بدأ يتقدم في هذا الشوط مشاهدينا الأعزاء
إذا مشاهدينا الأعزاء، وصل هذا النجم الذي ينطلق بتحدياته وبشعاره الكبير، صاحب الخنجر مشاهدينا الأعزاء، صاحب الرمز، يتواجد مع شعار العطية. من ينطلق في المركز الخامس بدأ يسير بتحدياته الجميلة، بدأ يحضر مع انطلاقاته خالد بن محمد بن خالد العطية. من ينطلق هناك الشعار وتحديات العطية، ما شاء الله. شوف الأسماء القادمة، شوف الشعارات الواصلة، شوف التحدي. بدأت مشاهدينا الأعزاء المنافسة، بدأ الجميع بالاقتراب، بدأت الأسماء بالتدافع نحو الخماسية المذاعة هنا في قمة هذا الشوط. ولكن نعود إلى البداية، عودة إلى شعار بن نايفة. لا زال الاسم المسيطر حتى اللحظات، منذ أول ندى وحتى اللحظة يسيطر على مجريات هذا الشوط من خلال هذا التقدم الجميل. نتابع شاهين عبد الهادي بن حمد بن رحيب بن نايفة الهاجري من ينطلق على المركز الأول، بينما في ثاني المراكز نتابع شعار الخوار مع شاهين. يتقدم في هذا الشوط أحمد بن محسب سليم الخوار من يقدم تحدياته على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز تواجد من مبلش محمد بن حمد بن عبد الله الزعبي. ولكن سمحون المشاغب بدأ يتقدم، سمحون يصل في هذا الشوط، بدأ يعلن عن تواجده، بدأ يعلن عن حضوره، بدأ يعلن عن تحديات ومنافسات هذا الشعار الكبير. هذا هو سمحون مشاهدينا الأعزاء، يصل إلى ثاني المراكز في هذه اللحظة، يتقدم بهذا الشعار، ينطلق في هذا الأداء خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية من يقدم تحدياته. وصل المشاغب هنا في هذا التحدي الكبير، بينما نتابع اسم جديد بدأ يصل في هذه اللحظات. تابع القدوم، تابع التحدي الجميل. الباز يصل في هذا التحدي عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي، يقدم تحدياته ويصل إلى ثاني المراكز 1500 متر عن خط النهاية. نتابع المركز الثالث، وصل مشقي سيف بن محمد بن زايد المطوع الخيارين وشعار الخوار على المركز الرابع. وهناك المشاغب يتواجد مع سمحون على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز المنطلقة في هذا الشوط، في هذا التحدي، في هذه المنافسة الجميلة. ولكن بدأ الجميع بالاقتراب، بدأت المنافسة، بدأ التحدي، بدأت السرعة، بدأت الإثارة. هنا كوكبة خماسية على خط البداية، ما شاء الله. شوف هذا الأداء الجميل. ولكن عودة مع الباز مع بوابة الكيلومتر الأخير، الكيلومتر المثير يا مضمرين. الباز اللي غير على الصدارة، انطلق مع المركز الأول شعار الحميدي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. ومن هناك نتابع التحدي الجميل من شعار الخوار، ينطلق على المركز الثاني في هذا التحدي، في هذه المنافسة الجميلة مع شاهين أحمد بن محسن سليم الخوار وشعار الخيارين على المركز الثالث. ولكن وتابع سمحون في المركز الرابع في هذا التحدي، ما شاء الله. نجم من نجوم هذه الرياضة، يصل سمحون صاحب الخنجر، ينطلق في هذا الاندفاع الجميل. خنجر أيضا الانتاج مع تحديات الزمولية العطية وشعار المشاغب، يتقدم في المركز الثالث. ولكن تحدي جميل نتابع من خلال تواجد معي عبد الله بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب، يصل في هذا التحدي الجميل. ووصول ايضا وتحدي من شعار الخيارين، ومن هناك عناد يصل بشعار الشهواني. ولكن عودة مع المقدمة مع شعار الخوار مع الحزام الأخضر، بدأ يقترب مشاهدينا الأعزاء من نقطة الصفر، من خط النهاية والعصا في الابطان. شكرا يا الخوار على هذه الثقة التامة. شعار ايضا وتحدي جميل، يصل هذا الانطلاق وفي رصيده عدة من الانجازات. سيارة في رصيده في مهرجان المؤسس. سلام يا الخوار، سلام مع شاهين والعصا في الابطان. احمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار من قدم نجومية هذا الشعار في هذا الشوط الرئيسي. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني من وصل سمحون خالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الثالث الباز من يصل في المركز الثالث عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. في المركز الرابع وصول من عناد راشد بن عبد الهادي بن علي الشهواني. المركز الخامس
المركز الخامس وصل معي عبد الله بن جابر بن حمد بن جابر الحنزاب. هذه النتيجة، ولكن عودة يا من خزينة يا مخرجنا يا مع أيضا تحديات شاهين، والتوقيت الزمني 13 دقيقة 14 ثانية 43 جزءا من الثانية بدون أوامر. يصل شاهين إلى خط النهاية معلن فوزه وانتصاره. تهانينا لأحمد بن محسن بن سليم بن بخيت الخوار على فوز شاهين بالمركز الأول في تحديات هذا الشوط الرئيسي الخاص بالزمول الإنتاج، بينما سمحون من وصل في توقيت مقداره 13 دقيقة 14 ثانية 81 جزء من الثاني. تهانينا والناموس أيضا لخالد بن محمد بن خالد بن عبد الله العطية على فوز سمحون بالمركز الثاني. البازم وصل ثالثا في 13 دقيقة 16 ثانية 64 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نحييكم من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، لسباقات الهجرة العربية الأصيلة في هذا اليوم، وانطلاقات أيضا سن الحيل وسن الثنايا، أيضا أشواط الإنتاج. يسير شوطنا مشاهدينا الكرام الثالث الخاص بالإنتاج، أيضا شوط خاص بسن الحيل. نسير بهذا الانطلاق والمسار المميز، نسير مع هذه الشعارات والأسماء المنطلقة في هذا الانطلاق المميز والجميل، مباشرة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هناك مع بداية هذا الانطلاق المميز والجميل. وتابع هنا الوصول والتقدم من مريفة مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم المري، من يقدم لنا شعاره وتحديات مريفة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما يتابع المركز الثاني. ثاني التحديات الوصول والتقدم من مزنة عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري، من يصل أيضا شعار بن نايفة، مقدما لنا أيضا انطلاقة شعاره مع المركز الثاني والمركز الثالث. أرى الوصول والتقدم في هذه اللحظات من الشاهينية حمد بن راشد بن عبيد آل مريزيق، من يصل أيضا شعاره مقدما لنا انطلاقة الشاهينية مع المركز الثالث، بينما يتابع المركز الرابع اللي واصل مع رابع التحديات. هناك أيضا قدوم من جمايل محمد بن سالم بن محمد آل جحيش المري مع المركز الرابع في هذا المسار. المركز الخامس وصول وتقدم هناك من ميمنة الميدان شعار العتيبي، أيضا يقدم لنا تحدياته المميزة شعار أيضا بن مسلي. هناك قادم مقدما لنا انطلاقة عوايد علي بن متلع بن مسلي المقاطي العتيبي، أيضا يصل شعار العتيبي بتحدياته المميزة والجميلة، مقدما لنا انطلاقة عوايد مع المركز الخامس، وغيات في هذه اللحظات إلى المركز الرابع. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ونداؤنا الأول مشاهدينا متابعينا الكرام للخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن العودة مع البداية، نعود مع صدارة هذا الشوط هناك مع اللي قايدة هذا الانطلاق والمسار المميز. مريفة مع المركز الأول مبخوت بن حمد ومبخوت آل حنيتم المري، من يقدم لنا أيضا انطلاقة شعاره وتحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد مريفة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع شعار بن نايفة يقدم لنا أيضا انطلاقة مزنة عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم من قبل اللي واصل هنا في هذا المسار، تتقدم الشاهينية حمد بن راشد بن عبيد آل مريزيق المري مع المركز الثالث، مقدما لنا أيضا انطلاقة الشاهينية مع ثالث التحديات والمركز الرابع اللي واصل مع المركز الرابع عوايد بشعار أيضا العتيبي، يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة علي بن متلع بن مسلي المقاطي العتيبي مع المركز الرابع أو الثالث الرابع. نعم في هذا المسار المركز الخامس وصول وتقدم من شعار أيضا الهاجري، يصل مع الجذابة عبد الله بن سعيد بن عبد الله
سند الهاجري يصل مع المركز الرابع في هذا المسار المميز والجميل في هذا الانطلاقة، والمركز الخامس يتقدم بتحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار المميز والجميل من خلال تواجد شعاره وتحدياته مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الأولى. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، تابعوا أيضا الأسماء الحاضرة خلف الخمسة المراكز الأولى هنا بعدسات قناة الريان الفضائية. شكرا للمخرج على هذه اللقطات الرائعة من عمق الميدان التي ترصد أيضا هذه الأسماء والشعارات الحاضرة هناك خلف الخمسة المراكز الأولى. هكذا هي مشاهدينا الكرام الأسماء المتقدمة، لكن العودة مع البداية وصدارة هذا الشوط. هناك البداية مع مريفة القائدة لهذا الانطلاق المميز والجميل والرائع التي انفردت أيضا عن بقية الأسماء. هناك مع البداية مع المركز الأول، يا سلام، تابعوا الفارق ما بينها وبين أيضا المركز الثاني. هناك تتقدم مريفة في هذا المسار المميز والجميل وشعار مبخوت بن حامد مبخوت آل حنيتم المري، بينما المركز الثاني أول الملاحقات أيضا لمريفة في هذا المسار مزنة مع المركز الثاني عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري من يقدم لنا مزنة مع المركز الثاني في هذا الانطلاق والمسار المميز، بينما المركز الثالث وتابع القدوم والوصول مع المركز الثالث. هناك شعار بن مريزيق يقدم لنا تحديات المميزة من خلال تواجد الشاهينية حمد بن راشد بن عبيد آل مريزيق المري مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول وتقدم من عوايد علي بن متلع بن مسلي المقاطي آل عتيبي مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار الهاجري يتقدم من خلال تواجد الجذابة عبد الله بن سعيد بن عبد الله آل سند الهاجري مع المركز الرابع في هذا المسار والمركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، الأسماء الحاضرة والمتقدمة هنا في دائرة النداء والإذاعة. ولكن البداية والمركز الأول مع مريفة القائدة لهذه الأسماء، القائدة لهذه الشعارات. هناك مع البداية من تتقدم بتحدياتها المميزة والجميلة من خلال تواجد شعارها المميز والجميل مع البداية. الله يا مريفة، مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم المري من يقدم لنا شعارها المميز والجميل. هناك مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع، بينما بن نايفة يتقدم مع المركز الثاني من خلال تواجد مزنة عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني والمركز الثالث. هناك القدوم والوصول في هذا الانطلاق والمسار المميز. تتقدم هنا عوايد مع المركز الثالث بشعار علي بن متلع آل عتيبي يتقدم مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول وتقدم من بلشة محمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يصل بتحدياته المميزة، وأيضا وصول من وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. يا سلام، تابع هذه الأسماء التي بدأت تنضم إلى دائرة النداء والإذاعة من خلال هذا التواجد الجميل والرائع. أيضا وصول مرحبا بغادة، مرحبا بشعار بن مقارح صاحبة رمز الإنتاج شلف الإنتاج في مهرجان المؤسس. يتقدم شعار بن مقارح يقدم لنا هذا الاسم الكبير مع المركز الخامس في هذا المسار. مشكور يا بخزينة على هذه الأسماء وهذه المعلومات القيمة هنا التي تقدمها أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز. لكن عودة مع البداية، العودة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. تتقدم هناك مريفة مبخوت بن حمد مبخوت آل حنيتم المري يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا سلام يا سلام، تابع الفارق الزمني ما بين مريفة وبقية الأسماء. هناك مريفة مع البداية مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. شوف أيضا الفارق في الكادر السفلي من قناة الريان على هذه مشاهدينا الكرام لقطة مميزة على الفارق الزمني ما بين مريفة وبقية الأسماء. شكرا للمخرج أيضا على هذه اللقطات المميزة والجميلة هنا في أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. لكن مريفة لا تزال سيدة الموقف في هذا المسار، بينما تابع عوايد أول الملاحقات أيضا لمريفة في هذا المسار بشعار علي بن متلع آل عتيبي
العتيبي من يقدم لنا عوايد مع المركز الثاني. المركز الثالث بالنايفة مع مزنة عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بالنايفة الهاجري. والمركز الرابع وصول من شعار العطية يقدم لنا تحديات وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. والمركز الخامس وصول وتحديات أيضا هنا تصل غادة راشد بن بخيت بن علي بن مقارح يصل شعار بن مقارح يقدم لنا غادة في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لكن البداية مع مريفة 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 موقعنا مشاهدينا الكرام 1500 متر ما تبقى عن نهاية هذا الشوط. مريفة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل والرائع في هذا الانطلاق. بينما يتابع المركز الثاني عوايد علي بن متلع بن مسلي العتيبي مع المركز الثاني. والمركز الثالث تتقدم هنا مزنة بشعار أيضا بالنايفة يقدم لنا عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بالنايفة مزنة مع المركز الثالث. ولكن شوف الدخول شوف اللي وصلت في هذا المسار. تقدمت هنا مشاهدينا الكرام وبرة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية وتحركت غادة بشعار بن مقارح في هذا المسار المميز. يقدم لنا غادة أيضا راشد بن بخيت بن علي بن مقارح. الله يا سلام. لكن مريفة مع البداية تابع أيضا الوصول. وصلت هنا نهب مرحبا بنهب راشد بن ناصر بن محمد بن شابل يصل أيضا يقدم لنا نجمة أحد النجوم اللامعة أيضا في ميادين السباقات تصل في هذا المسار المميز والجميل والرائع. لكن العودة مع البداية مريفة هل سيخدمها الفارق في هذا المسار المميز والجميل؟ الله يا مريفة مع البداية مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم المري من يقدم لنا مريفة أجواء الكيلومتر الأخير 600 متر نهائية. ومريفة لا تزال مع البداية مع المركز الأول. الله يا نهب. وصلت نهب بتحدياتها المميزة والجميلة راشد بن ناصر بن محمد بن شابل. وأيضا تحركت عوايد بشعار العتيبي علي بن متلع بن مسلي العتيبي. ولكن مريفة مع البداية مريفة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. ولكن تحركت عوايد ونهب على المركز الثالث. الله يا سلام. تابع أيضا التسلل عوايد العتيبي علي بن متلع بن مسلي العتيبي يروح مع عوايد مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. طار العتيبي بناموس هذا الشوط مع عوايد سلام عوايد سلام أيضا علي بن متلع العتيبي. وتهانينا أيضا لزميلنا سعد بن متلع العتيبي على هذا الفوز. والتهاني أيضا من المخرج محمد بن خزينة لعلي بن متلع العتيبي وزميلنا الإعلامي الأستاذ سعد بن متلع على هذا الفوز والانتصار. تهانينا والناموس ومشكوري العتيبي على هذا الأداء المميز. المركز الثاني وصلت نهب راشد بن ناصر بن محمد بن شابل المركز الثالث وبر عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع مريفة مبخوت بن حمد بن مبخوت آل حنيتم المري. المركز الخامس وصلت الظبي محمد بن بطشان بن صالح اليامي. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل حضرت عوايد في هذا المسار المميز والجميل. 12 دقيقة 50 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك عوايد علي بن متلع بن مسلي المقاطي العتيبي. تهانينا والناموس على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت نهب 12 دقيقة 54 ثانية 46 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الراشد بن ناصر بن محمد بن شابل المري. المركز الثالث كان الوصول والقدوم من وبرة توقيتها الزمني 12 دقيقة 57 ثانية 18 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم نجدد لكم الترحيب والتحية واللقاء مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية ضمن فعاليات
وانطلاقات هذا السباق المحلي السادس ضمن فعاليات انطلاقات الفترة الثانية لهذا المحلي. انطلاقة الشوط الرابع المخصص لسن الزمول فئة الانتاج والمنتجين. المسافة هي 8 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية لكي يتابع أمجادي على المركز الأول. محمد بن حمد بن سالم بن الزيوح بن مسعود يقدم لنا النجادي على المركز الأول. المركز الثاني أتابع سراب على المركز الثاني. محسن بن سليم بن بخيت بن محمد بن خوار يقدم لنا في هذه اللحظات هذا الاسم ويقدم لنا سراب. المركز الثالث أتابع اللي وصل في هذه اللحظات، اللي وصل على المركز الثالث معجز لسالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري يقدم لنا معجز يصل في هذه اللحظات بن مهيره. المركز الرابع أتابع رسنج مع المركز الرابع وانطلاقة سعود بن ناصر بن حسين العجمي يقدم لنا شعاره، ولكن أتابع التسلل في هذه اللحظات من اللي غير وانتقل بدوره للمركز الرابع مبلش عبد الله بن راشد بن علي بن ديله المري يقدم لنا مبلش مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قناة الريان الفضائية، لكن العودة دائما من حيث بدأنا. نعود للصدارة، نعود للهرم الأول لكي نتابع في هذه اللحظات انجادي على المركز الأول وانطلاقة محمد بن حمد بن سالم بن زيوح بن مسعود يقدم لنا النجادي ويقدم لنا هذا الشعار. المركز الثاني أتابع التسلل في هذه اللحظات من قبل سراب على المركز الثاني وانطلاقة محسن بن سليم بن بخيت بن محمد بن خوار يقدم لنا سراب. وتابع ايضا شعار بن مهيره من يتدخل يقدم لنا شعاره ويقدم لنا معجز في هذه اللحظات سالم بن حمد بن سعيد الجربوع المري مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع في هذه اللحظات هذا الاسم القادم من الجانب الايمن شعار بن نديله يقدم لنا شعاره ويقدم لنا مبلش عبد الله بن راشد بن علي بن نديله المري غير الامور انتقل للصداره. المركز الرابع أتابع اللي على المركز الرابع في هذه اللحظات يصل بن مهيره، وايضا أتابع الشعار القادم من الجانب الايمن. أتابع المركز الرابع في هذه اللحظات السبع مع المركز الرابع أحزاب زيد بن محمد بن محسن بن نديله مع انطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس أتابع السعدي علي بن راشد بن علي بن فيدان المري يقدم لنا السعدي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن بنعود للصدارة، نعود للبداية لكي يتابع مبلش على المركز الأول وانطلاقة بن نديله يقدم لنا مبلش على البداية على الانطلاق والأداء المتميز في هذه اللحظات. ركز يا أبو راشد والتركيز مطلوب مع انطلاقات سن الكبار. عبد الله بن راشد بن علي بن نديله المري في هذه اللحظات. المركز الثاني أتابع اللي على المركز الثاني يصل السبع مع انطلاقة حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع انجادي مع المركز الثالث وانطلاقة شعار محمد بن حمد بن سالم بن زيوح بن مسعود يقدم لنا انجادي على المركز الثالث. المركز الرابع من تسلل بدوره للمركز الثالث أتابع معجز في هذه اللحظات راعي المتحد يقدم لنا معجز بشعار العديد والعديد من الاسماء المتميزه شعار سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي. والمركز الخامس أتابع عقاب وصل عقاب يا اخواني
الثاني وانطلاقة شعار سالم بن حمد بن سالم بن هدفة بن قادان مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة، لكن بنعود وياكم للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات معجز على الصدارة مع انتصاف المسافة. قطعنا 4 كيلومترات وما تبقى هي نفس المسافة. وتابع معجز على الصدارة على المركز الأول في هذه اللحظات. وانطلاقة شعار سالم بن حمد بن سعيد بن مهيرة يقدم لنا هذا الأداء المتميز في هذه اللحظات. المركز الثاني وتابع اللي على المركز الثاني من وصل في هذه اللحظات يصل عقاب سالم بن حمد بن سالم بن هدفة بن قادان مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع بن نديلة يقدم لنا شعار يقدم لنا السبع حزاب زيد بن محمد بن محسن آل بحيح على المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة الباحثة عن الفوز عن الانتصار وتابع في هذه اللحظات. وتابع في هذه اللحظات العرين مع المركز الرابع عبد العزيز بن حزاب بن زيد بن نديلة يقدم لنا العرين مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع المتحد وانطلاقة عبد الله بن محمد بن راشد الزبدان المري مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع عقاب سالم بن حمد بن سالم بن هدفة بن قادان يقدم لنا عقاب مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للخماسية الألماسية، ولكن بقيادة من؟ بقيادة بن مهيرة من يقدم لنا معجز في هذه اللحظات سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي على الصدارة على البداية الأولى. المركز الثاني وتابع ريسنج مع المركز الثاني أو تابع في هذه اللحظات السعدية مع انطلاقة المركز الثاني علي بن راشد بن علي بن فهدان المري يقدم لنا السعدية. المركز الثالث يصل بن نديلة يقدم لنا السبع مع المركز الثالث وانطلاقة شعار حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع اللي على المركز الرابع يصل المتحد عبد الله بن محمد بن راشد الزبداني المري مع المركز الرابع. والمركز الخامس وتابع عقاب مع المركز الخامس وانطلاقة ابو حمد سالم بن حمد بن سالم بن هدفة بن قادان يقدم لنا عقاب مع المركز الخامس. لكن يا هي شعارات يا هي اسماء مميزة في هذه اللحظات. وتابع الشعارات الباحثة في هذه اللحظات عن الفوز عن الانتصار. يصل سراب محسب بن سليم بن بخيت بن محمد بن خوار يصل للمركز الثاني، ولكن معجز على الصدارة على المركز الأول وانطلاقة بن مهيرة على الصدارة. يقدم لنا شعار يقدم لنا معجز في هذه اللحظات. المركز الثاني وتابع بن خوار يقدم لنا شعار ويقدم لنا سراب مع المركز الثاني. المركز الثالث مبلش عبد الله بن راشد بن علي بن ديلة مع المركز الثالث. المركز الرابع يصل بن نديلة ايضا يقدم لنا السبع مع المركز الرابع وانطلاقة شعار احزاب زيد بن محمد بن محسن آل بحيح. والمركز الخامس وتابع الزبداني من يقدم لنا المتحد مع المركز الخامس وانطلاقة ابو محمد عبد الله بن محمد بن راشد آل زبدان المري. ولكن الصدارة وين والقيادة وين؟ 1500 متر ما تبقى على الفوز والناموس عن ناموسين. يا ابن مهيرة ركز والتركيز مطلوب مع انطلاقة معجز
في هذه اللحظات على الصدارة على المركز الأول سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي، ولكن أتابع المراقبة من الأسماء القادمة. يصل بن خوار يبحث عن النقطة الثانية الصباحية المميزة، ولكن أتابع بن نديلة مع المركز الثاني. يقدم لنا مبلش في هذه اللحظات عبد الله بن راشد بن ديلة المري، وأتابع القادم بن فهيدان من يقدم لنا شعاره ويقدم لنا السعدي، ولكن الكيلومتر الأخير ما تبقى على الفوز على الانتصار. أتابع المركز الرابع يصل رعد عبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة، وأتابع السبع والأسماء القادمة، لكن بن مهيرة على الصدارة على المركز الأول. يقدم لنا معجز في هذه اللحظات سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي، وأتابع بن نديلة قادم يقدم لنا مبلش، وأتابع بن فهيدان من يقدم لنا السعدية. طارن الزمول طارن، لكن القيادة وين؟ الصدارة مع بن مهيرة مع الصدارة بن فهيدان، وأتابع بن نديلة. السلام حاير طاير ما بين الأبطال ما بين الفطاحلة، لكن راعي المتحد ما يخلي عوايده، راعي العوايد ما يخلي عوايده. سلام بن مهيرة، سلام تحية واحترام وين ما يسكن هذا البطل، لكن أتابع مبلش اللحظات الأخيرة. سلام بن مهيرة، سلام تحية واحترام لمالك معجز على هذا الأداء المتميز سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي. المركز الثاني عبد الله بن راشد بن ديلة، والمركز الثالث وصل السعدي علي بن راشد بن علي بن فهيدان المري. والمركز الرابع مثل لسالم بن علي بن سعيد آل بريص. والمركز الخامس راعد لعبد العزيز بن محمد بن ناصر بن محمد آل خليفة. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك معجز سالم بن حمد بن سعيد الجربوعي المري. التوقيت الزمني 13 دقيقة 4 ثواني و65 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا ابن مهيرة. المركز الثاني وصل شعار عبد الله بن راشد الزعبي من قدم لنا مبلش بالاداء المميز بتوقيت زمني وقدره 13 دقيقة 4 ثواني 87 جزء من الثانية. المركز الثالث وصل شعار بن فهيدان من قدم لنا شعاره وقدم لنا السعدي 13 دقيقة 5 ثواني 23 جزء من الثانية. تهانين والناموس لمالك السعدي علي بن راشد بن علي بن فهيدان المري. تهانين والناموس لجميع الفائزين. أشهد
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، بعد ان تابعنا اشواط الثنايا مع الانتاج وتحديات ايضا اشواط سن الحيلي والزمول مع اشواط الانتاج، ينطلق في هذه اللحظات مشاهدينا الاعزاء الشوط الرئيسي الاول خاص بالهجن السودانيات. منافسة جديدة وتحدي جميل نتابعه على أرضية ميدان الشحانية مع أشواط السودانيات. وأعلن الشوط الرئيسي نتابع انطلاقة 8 كيلومترات مع هذه الأسماء والشعارات المنطلقة في تحديات هذا الصباح. على بركة الله يسير هذا الشوط بجديد التحدي والإثارة على أرضية الميدان، ونبدأ مباشرة بالتعرف على المراكز المتقدمة مع المركز الأول. هذه ربدة في مقدمة الشوط، حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح من يتقدم مع ربدة على المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما على المركز الثاني سيوف فاران بن عتيق بن محمد البريد المري الذي بدأ ينطلق مع تحديات ثاني المراكز من خلال تواجد سيوف على المركز الثاني. ننتقل مباشرة إلى المركز الثالث لنتابع التواجد والانطلاق من منصورة على المركز الثالث في تحديات هذا الشوط. محمد بن عايض بن جابر بن فرج العذبة من يتقدم على المركز الرابع من خلال تواجد منصورة اللي خذت المركز الثالث، بينما في المركز الرابع هذه الثلاث المراكز أخذت فارق بينها وبين بقية الأسماء. ناخذ المركز الرابع، نتابع في رابع المراكز في هذه اللحظات تواجد من ظن اللي خذت المركز الرابع في هذه اللحظات سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي من يتقدم على المركز الرابع من خلال تواجد ظن. وفي المركز الخامس وصول من ذوق اللي خذت المركز الخامس لزيد بن أحمد بن زيد آل زيد الشريف من يتقدم على مستوى المركز الخامس من خلال تواجد ذوق. هذه الأسماء الخمسة وهذه الأسماء الخمسة المتقدمة، ولكن هناك أسماء مشاركة، هناك شعارات قادمة ونجوم حاضرة خلف دائرة الندى. مشاهدينا الأعزاء سنتابعها مع الأجواء النهائية من عمر هذا الشوط الرئيسي المنطلق هنا في تحديات هذا المسار وفي انطلاق في تحديات هذا الشوط الرئيسي الخاص بالهجن السودانيات. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط لنتابع البداية والمقدمة. هناك التواجد من ربدة في المقدمة وفي الصدارة، منطلقة بشعار حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح من يتقدم على المركز الأول وفي صدارة هذا الشوط من خلال مشاركة ربدة على المركز الأول والصدارة الأولى، بينما نتابع المركز الثاني منصورة اللي تقدمت في هذا الشوط محمد بن عايض بن فرج العذبة من يتقدم مع شعاره ومن خلال تواجد منصورة على المركز الثاني وانطلاقة منصورة، ولكن على المركز الثالث سيوف مع فاران بن عتيق بن محمد البريد المري من يتقدم على المركز الثالث من خلال تواجد سيوف. هذه الثلاث المراكز مثلث ذهبي متقدم في هذا الشوط. هناك مع هذه الفارق ايضا بيننا وبين المراكز المتقدمه الثلاثه المندفعه في مقدمه الشوط. المركز الرابع ظن مشاهدينا الاعزاء في المركز الرابع سعيد بن زيد بن دايل الجفال النعيمي من يتقدم في مستوى المركز الرابع من خلال تواجد ظن. وفي المركز الخامس نتابع التواجد مشاهدينا الاعزاء من رسالة فيصل بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف يقدم شعاره ويقدم رسالة على المركز الخامس. هذه الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط. هنا 8 كيلومترات مع هذه الانطلاقة الرئيسية ومع تحديات الهجن السودانية المنطلقة في اندفاعة هذا الصباح الجميل مع 8 كيلومترات منافسات سباقنا المحلي السادس هنا على أرضية الميدان في مرحلة ثانية
الثانية في أول أيام المرحلة الثانية مع انطلاقة هذا التحدي الجميل على ميدان الشحانية. نتابع انطلاقات 8 كيلومترات، مسارات الكبار واندفاعات الكبار ما شاء الله على انطلاقة هذا الشوط الرئيسي الخاص بالهجن السودانية. نعود مباشرة إلى المقدمة إلى الصدارة لنتابع أمور البداية. شوف الثلاث المراكز ما شاء الله. مقدمة الشوط ربدة لا زالت على البداية الأولى، ربدة في المقدمة في التحدي الأول مع انطلاقة هذا الشوط. حزام بن زيد بن محسن البحيح من يتقدم مع شعاره ويقدم ربدة على المركز الأول على التحديات الأولى في مسار هذا الشوط. ولكن هناك منصورة تبحث عن النصر، تبغي الناموس والانتصار بشعار محمد بن عايض بن جابر بن فرج العذبة مع تحديات منصورة في هذا الشوط. ولكن نتابع سيوف المتقدمة على المركز الثالث. فاران بن عتيق بن محمد البريد المري من يتقدم مع سيوف، من ينطلق مع سيوف على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع التواجد من ظل ولا زالت هناك مع شعار النعيمي سعيد بن سيب بن دايل الجفال النعيمي على المركز الرابع من خلال تواجد ظن في هذا الشوط في هذا التحدي الجميل. ولكن تابع الاسم الواصل، تابع التقدم من العنود تحمل الرقم 1 هنا بشعار محمد بن مخيت بن حمد بن قريع المري صاحبة انجازات عديدة في هذا الموسم تابعناها من خلال انطلاقة وتحديات العنود مع سباق ايضا التحدي الجميل ومع سباقاتنا المحليه. تابعنا العنود في حضور مشرف في انجازات عديده مشاهدينا الاعزاء. منطلقه في المركز الخامس، هذه نتيجتنا مع انتصاف المسافه هنا نتابع تحدي جميل، منافسه ولا اروع على ميدان شحانيه من خلال هذه الاشواط الصباحيه الجميله. ولكن وين البدايه؟ عوده الى مقدمه الشوط، عودة إلى الزعامة لنتابع ربدة في المقدمة لا زالت على البداية، لا زالت تقود هذه الأسماء. حزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح من يتقدم مع تقدم ربدة على المركز الأول وصدارة هذا الشوط في هذا الأداء الجميل. ولكن سيوف على المركز الثاني نتابعها من خلال هذا الانطلاق. فاران بن عتيق بن محمد البريد المري مع سيوف على المركز الثاني من يلاحق ربدة وينازعها على الصدارة من خلال تقدم سيوف على المركز الثاني في تحديات هذا الشوط. ومنصورة على المركز الثالث، محمد بن عايض بن جابر بن فرج العذبة وشعار العذبة الحاضر مع منصورة على المركز الثالث في انطلاقة هذا الشوط. وفي المركز الرابع في رابع المراكز ظن مشاهدينا الاعزاء بشعار النعيمي لا زالت متواجده هنا في هذا التحدي الجميل. منطلقه مع المركز الرابع سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي من يتقدم مع ظن على المركز الرابع. وخامس المراكز العنود في المركز الخامس، محمد بن مخيت بن حمد بن قريع المري يقدم تحدياته مع العنود في المركز الخامس. هذه الاسماء الخمسه المتقدمه، ولكن اسماء بدات تقترب مشاهدينا الاعزاء، بدات الاسماء بالاقتراب والشعارات واصل في هذا الشوط الرئيسي الخاص بالهجن السودانيات في منافسات السباق المحلي السادس. عوده مع البدايه، هل من تغيير على مقدمه الشوط؟ ولكن لا زالت ربدة من تقود هذه الاسماء، ربدة في القمه، ربدة في الصداره وفي الاندفاع الجميل حتى هذه اللحظات. حزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح من يتقدم مع ربدة على المركز الأول على الانطلاق الأول في التحديات الأولى. ولكن سيوف في المركز الثاني، فاران بن عتيق بن محمد البريد المري من يتقدم مع سيوف على المركز الثاني في انطلاقة وتحديات هذا الشوط. ومنصورة في المركز الثالث بشعار محمد بن عايض بن جابر بن فرج العذبة من يتقدم مع المركز الثالث من خلال
تواجد منصورة، ولكن العنود بدأ تقترب في هذا الشوط، بدأ الاقتراب من العنود، ولكن هناك أيضا ظن سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي على المركز الرابع. وفي خامس المراكز العنود تصل محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري، وانضمت في هذه اللحظات ذوق ذوق ذوق، يا سلام، زيد بن أحمد بن زيد الزيد الشريف يقدم شعاره مع ذوق أيضا الحاضرة بقوة في هذا الشوط، عينها على الناموس. هذه ذوق مشاهدينا الأعزاء المنطلقة في المركز الخامس، ما شاء الله على الاندفاع الجميل والتحدي. هنا خماسية على البداية نتابعها من خلال هذه اللقطة الجميلة من قناة الريان، وبمتابعة مخرجنا من خزينة يتابع هذه الانطلاقات الجميلة. هنا التحدي على أرضية الميدان، ولكن وين البداية؟ شوف لحظات التجاوز، لحظات الإثارة، لحظات التحدي الجميل. الظن اللي غيرت مباشرة اقتحمت إلى صدارة هذا الشوط سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي. يلا يا النعيمي، جماهير هذا الشعار يتابعونك على أرضية الميدان وعبر قناة الريان. الظن اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول والصدارة، بينما هناك في المركز الثاني ربدة أحزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح من ينطلق على المركز الثاني من خلال تواجد ربدة. وفي المركز الثالث العنود تتقدم في هذه اللحظات محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. وفي المركز الرابع ذوق بشعار زيد بن أحمد بن زيد الزيد الشريف. وفي المركز الخامس تواجد أيضا من رسالة فيصل بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف. هذه النتيجة للخمس المراكز، ولكن بنعود إلى مقدمة الشوط. هنا مشاهدينا الأعزاء لحظات الانطلاق والتحدي الجميل، هنا الاندفاع المتميز. بدأنا نقترب مشاهدينا الأعزاء من بوابة النصر، من بوابة النواميس، الكيلومتر الأخير، يعني جسر العبور إلى خط النهاية. هنا نتابع التحدي الجميل مع مقدمة الشوط، مع ظن في المركز الأول سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي، ولكن العنود بدأت تقترب في هذا الأداء. محمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري تبحث عن إنجاز مع إنجازاتها السابقة. وفي المركز الثالث نتابع ربدة أحزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح. وفي المركز الرابع التواجد من شعار الشريف يتقدم مع تحديات رسالة على المركز الرابع، وذوق في المركز الخامس. ولكن عودة إلى المقدمة، إلى تحديات البداية مع اللحظات الأخيرة مع الحزام الأخضر. تابع الأداء، تابع التحدي، تابع الإثارة مع تقدم ظن في المركز الأول في صدارة هذا الشوط. بدأ الانطلاق الكبير في المقدمة وفي الصدارة مع ظن سعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي، ولكن ربدة تبغي تستعيد حقوقها المنهوبة، صاحبة أول ندى في مسار الشوط. هذه ربدة مشاهدينا الأعزاء تتقدم في هذا الأداء. أحزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح مع ربدة على المركز الثاني في تحديات هذا الأداء الجميل. ولكن المقدمة الصدارة ظن مع الناموس، ظن مع الانطلاق، وربدة واللحظات الأخيرة ما بين الثنتين، ما بين ربدة ما بين ظن، اللحظات الأخيرة. ولكن ربدة سلام، ربدة سلام. هنا مشاهدينا الأعزاء مع اللحظات الأخيرة تحسم النزاع والصراع. تهانينا لحزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح على فوز ربدة بالمركز الأول في تحديات هذا الشوط الرئيسي الخاص بالهجن السودانيات. بينما المركز الثاني من وصلت ظن لسعيد بن سيف بن دايل الجفال النعيمي. المركز الثالث وصلت العنود لمحمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. المركز الرابع وصول من رسالة لفيصل بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف. المركز الخامس مزنة لعبد الله بن ناصر بن حفيظ الحفيظ المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء، ولكن ربدة استعادت حقوقها المنهوبة مع اللحظات الاخيره. ناخذ توقيتها الزمني، قطعت 8 كيلومترات في 13 دقيقه 3 ثواني 86 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لحزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح على فوز ربدة بالمركز الاول. بينما ثاني المراكز من وصلت ظن في 13 دقيقه 4 ثواني 26 جزء من الثانيه. تهانينا لسعيد
سعيد بن سيف بن دال الجفال النعيمي على فوز ظن بالمركز الثاني، بينما ثالث المراكز من وصلت على المركز الثالث العنود. وننتظر لحظة وصولها إلى خط النهاية قاطعة مسافة 8 كيلومتر في 13 دقيقة 10 ثواني 96 جزء من الثاني. تهانينا لمحمد بن بخيت بن حمد بن قريع المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، هكذا التواصل وهكذا المتعة تستمر مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوط يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة، مع انطلاقة شوطنا المخصص لفئة السودانيات، فئة القعدان، والمسافة هي 8 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية الأولى لكي يتابع العابر على المركز الأول محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي، يقدم لنا العابر ويقدم لنا شعاره على البداية الأولى. المركز الثاني أتابع في هذه اللحظات شندي مع المركز الثاني، وانطلاقة محمد بن سعود بن ناصر العجمي مع انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث أتابع من خلال هذا التقدم يصل البحري مع المركز الثالث، وانطلاقة محمد بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا بحري مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع في هذه اللحظات عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري، يقدم لنا هذا الاسم المتميز والرنان في هذه اللحظات. يصل الحصن مع المركز الرابع، أحد الأسماء المتميزة على مستوى هذه الأشواط، أشواط السودانيات. يقدم لنا الحصن في هذه اللحظات بن بخيت مع المركز الرابع. انتقل للمركز الخامس لكي يتابع اللي على المركز الخامس. يصل الحاصل وانطلاقة بومبارك سعيد بن مبارك بن جهويل المري، يقدم لنا الحاصل مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، وهكذا أتممنا النداء الأول للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة على مسار هذا الشوط. لكن بنعود للصدارة، بنعود من حيث بدأنا لكي يتابع العابر على المركز الأول محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي المري، يقدم لنا العابر ويقدم لنا شعاره المميز. المركز الثاني أتابع الفهادي من يقدم لنا شندي مع المركز الثاني. محمد بن سعود بن ناصر العجمي أحد أبناء ميدان الشهيد هنالك في دولة الكويت، فمرحبا بجميع الضيوف على أرضية هذا الميدان. المركز الثالث يوصل المشاقب، يقدم لنا شعاره ويقدم لنا بحري مع المركز الثالث. وانطلاقة محمد بن خالد العطية يقدم لنا بحري في هذه اللحظات. المركز الرابع يصل الخطير، يصل المميز في هذه اللحظات، يصل الحصن مع المركز الرابع. وانطلاقة عبد الله بن جار الله بن علي بن بخيت النابت مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع بن جهويل من تدخل على مستوى المركز الثالث، يقدم لنا الحاصل في هذه اللحظات. وانطلاقة شعار سعيد بن مبارك بن جهويل المري مع المركز الثالث. المركز الرابع الحصن، والمركز الخامس أتابع المركز الخامس شندي محمد بن سعود بن ناصر العجمي، يقدم لنا شندي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة. لكن يا شعارات يا أسماء مميزة ما خلف النداء للمراكز
الخمس المتقدمة، لكن بنعود للصدارة، بنعود للمشاغب لكي يتابع في هذه اللحظات بحرية مع الصدارة مع انطلاقة بو خالد محمد بن خالد بن عبد الله العطية، ولكن أرى التسلل في هذه اللحظات. وتابع في هذه اللحظات من الجانب الايمن العابر محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي مع المركز الثاني والمركز الثالث الحصن على المركز الثالث، وانطلاقه شعار عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري يقدم لنا الحصن مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الحاصل مع المركز الرابع، وانطلاقه شعار بن جهويل من يقدم لنا الحاصل سعيد بن مبارك بن جهويل المري مع انطلاقة الحاصل. المركز الخامس وتابع شعار بو سعود مع انطلاقة شندي محمد بن سعود بن ناصر العجمي مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات الصدارة والقيادة والمركز الأول وانطلاقة بحرية محمد بن خالد العطية يقدم لنا بحري على الصدارة على المركز الأول مع انتصاف المسافة في هذه اللحظات. قطعنا 4 كيلومترات وما تبقى هي كذلك. المركز الثاني يتابع، اللي على المركز الثاني في هذه اللحظات يصل الحصن بسجل الحافل يا اخواني. اعرف جيدا هذا البعير اللي على المركز الثاني انطلاقة عبد الله بن جار الله بن علي بن بقيت النابت يقدم لنا الحصن مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع العابر مع المركز الثالث، وانطلاقة محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي يقدم لنا شعاره ويقدم لنا العابر. المركز الرابع وتابع الحاصل مع المركز الرابع، وانطلاقة شعار بن جهويل يقدم لنا شعاره ويقدم لنا الحاصل سعيد بن مبارك بن جهويل المري مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل المشاغب باسم آخر يقدم لنا مزاحم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا مزاحم من يختم النداء للمراكز الخمس المتقدمة. لكن يا هي اسماء بدأت بالاقتراب، شعارات متميزة في هذه اللحظات، لكن الحصن على الصدارة، الحصن على البداية يقدم لنا الحصن بن بخيت على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة شعار عبد الله بن جار الله بن علي بن بخيت النابت على الصدارة على المركز الأول. ركز والتركيز مطلوب يا أبو جار الله مع انطلاقة الحصن. المركز الثاني يتابع الجربوعي من يقدم لنا الشعار يقدم لنا العابر محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع بحري مع المركز الثالث محمد بن خالد العطية يقدم لنا بحري مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع اسم آخر في هذه اللحظات لعبد العزيز بن خالد العطية من يقدم لنا مزاحم مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الحاصل مع المركز الخامس، وانطلاقة سعيد بن مبارك بن جهويل المري مع انطلاقة المركز الخامس. هكذا هي النتيجة، لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات بن بخيت وابن بريكان على الصدارة على المركز الأول، ولكن الحصن على القيادة على المركز الأول، وانطلاقة شعار عبد الله بن جار الله بن علي بن بخيت النابت يقدم لنا شعاره يقدم لنا الحصن. المركز
المركز الثاني بن بريكان يقدم لنا الشعار ويقدم لنا العابر على المركز الثاني، وانطلاقة بن بريكان. المركز الثالث بحري محمد بن خالد العطية يقدم لنا بحري مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة، الشعارات المميزة في هذه اللحظات. أرى القادم أرى الواصل يصل السدري، وانطلاقة مبارك بن سعيد بن حمد الفسل المري يقدم لنا السدري. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة، الشعارات المميزة في هذه اللحظات. لكن بنعود للصدارة للبداية. بن بريكان على الصدارة على المركز الأول، يقدم لنا العابر وانطلاقة محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي. والمركز الثاني يتابع الحصن على المركز الثاني، وانطلاقة بوجار الله يقدم لنا الحصن عبد الله بن جار الله بن علي بن بخيت النابت. المركز الثالث وتابع الاسم القادم يصل السدري مبارك بن سعيد بن فسل المري. لكن القيادة وين؟ الصدارة وين؟ بن بريكان والعصا في الابطان. حتى هذه اللحظات العصا راق دوامنا، ما قالوا له شيء، ما حركوا يا اخواني على سماعة الجهاز. وانطلاقة العابر محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي يقدم لنا العابر بسجل الحافل، وتابع الحصن على المركز الثاني. ولكن بن بريكان تابع السدري، تابع يا بن بريكان، تابع السدري، تابع بن فسل. الله السلام حاير طاير. ولكن بن بريكان الى خط الامان، الى خط الانتصارات. سلام يا العابر، سلام تحية واحترام لمحمد بن سالم بن بريكان الجربوعي على فوز العابر من عبر بالناموس بسجل الحافل تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل السدري مبارك بن سعيد بن حمد الفسل. والمركز الثالث الباشا مع محمد بن علي الشراب. والمركز الرابع وصل الحصن مع المركز الرابع عبد الله بن جار الله بن علي بن بخيت النابت. والمركز الخامس الفارس مع سعيد بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تهانينا والناموس لمالك العابر من عبر بناموس هذا الشوط لابن بريكان محمد بن سالم بن بريكان الجربوعي المري. توقيت زمني وغدره 12 دقيقة 55 ثانية 38 جزء من الثانية. تهانينا والناموس يا ابن بريكان. المركز الثاني وصل السدري بشعار مبارك بن سعيد بن حمد الفسل المري بتوقيت زمني وغدرة 12 دقيقة و58 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث من وصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات وصل الباشا لمحمد بن علي بالشراب بتوقيت زمني وغدرة 13 دقيقة 5 ثواني 77 جزء من الثانية. والختام مع سلطان السعيدي. شكرا لكافة الزملاء الذين تواصلوا بالوصف والتعليق في منافساتنا الصباحية وفي تحديات أشواطنا الصباحية هنا في منافسات السباق المحلي السادس في مرحلته الثانية. نتابع مع حضراتكم في هذه اللحظات هذه اللوحة التي تحمل لنا ملخصي أشواط سن الثنايا مع أشواط الإنتاج والمنتجين، مذكرين بصاحبة الشوط الرئيسي الأول حضرت صوغة بشعار محمد بن ناصر الهاجري في تحديات أول
خلال الأشواط مع سن الثنايا وأشواط الإنتاج، بينما الغزال حضر بتحديات كبيرة وبشعار عبد الله بن مبارك بن مسفر الذي قدم لنا الغزال في هذا الشوط الرئيسي مع التوقيت الأجمل 12 دقيقة 43 ثانية 63 جزءا من الثانية، ليكون نجما لانطلاقة شوط القعدان مع سن الثنايا وأشواط الإنتاج. بينما في هذه اللحظات نصل إلى ملخص أشواط سن الحيلي والزمول مع أشواط الإنتاج والمنتجين. صاحبة الشوط الرئيسي الأول حضر التأثير بتأثيرها الكبير مع انطلاقة هذا الشوط الرئيسي وبتحقيقها لناموس هذا الشوط بشعار سعيد بن محمد الهاجري التي حققت الناموس والانتصار. شوط الزمول الرئيسي الأول حضر بتحديات أحمد بن محسن الخوار مع شاهين وانطلاقه الكبير الذي حقق الناموس والانتصار في هذا الشوط الرئيسي. بينما التوقيت الأجمل في أشواط أيضا سن الحيلي والزمول حضر مع انطلاقة ثالث الأشواط ومن خلال مشاركة عوايد لعلي بن متلع العتيب الذي قدم